Salam, everyone. بعدها مسأنا another day. دحرة خندي عرفتي بعدها نحنا. So لما أنت as always we're back. متحفنا قريبنا هنا هنودال دينين تريفنا نازلوا. So yeah من جمرينا لما أنت بقى interesting زخانة نايب حق مزجيزيا وزلوا نقدر خير حيزاتنا متأهلمو. So قاعد دحين متأهم مع بيتنا. Thank you everyone for coming. مجمر تقريبا مجمرنا again. As always, let's take time to breathe and time وسيبنا نمسجن موني. شو آخر نجمرين. Yeah, I hope everyone استنفسوا. مسكنا أحلي في الخون تسفن لقوركو. Let's start. سوسان شعبتن chapter بس إحنا لنا. Time goes so fast. أبزع chapter زي خابك انتهي لناسكا. Be happy where you are. أبتا زلن خياسي حقوس كون. زي بقى كلنا نتمنيان ندليان بقى دارقا كنسر حالا نصعر لا نقر سلازخونت مرة دسيلاتني انتا يلو جميرو تزحزن سيلو نتي حقوس ناتناسي كل جيزة نرحا حقو خمزي تحراين قبرو تردينا غي تردينا مالتي كي تردينا ولا تردينا خنس خمزي حجري كونس كمزي حدا معالتي حقوس كخوني إلنا نحسب له نابنت تمرت مسوداكو تمرت مسوداكو بقى تحقيسة تودع وي كاني بقى زي أسرح مش جمهوركو زيادة لياد الله سرح أبقى مسأتكو بقى ويكا سرحت لنا واحد كم زي لهم بروموشن تهيبومني ومعرف توسيخومني بقى كالي كانت هيلو وأنا بقى مستمرعه كم تبعي لها مسولدكو كل جيزس بقى كم زي أخل دي كون نحاقوس كم زلة كامو أبكال جيزة نتحاقوسي حدا معرفت خمزي أنفسحبو بقى وي مسكوت أنكو كلا بقى همز مسكون كل جيزس كومو نبالي تزحزنك نيلو ويكا قلعة دي عابي ويكا مس عابي لي كوم زي أجر قالكو شعوكو خلصني هجي ألتا situation كبار دلان برقالة ملا وي مكينا مسحاسكو بزح يبو examples وي مستطايوسكو وي صراحة مسبولكو مسحافتمكو أي وداني كل جيزة نتي نحنا نتحقوس ناسي ندحر يكونوا بلوغ الناس كل جيزة ما مخنيثانا متصل السوق نتايزنا نزولو حجي أبزا زلنا يا جيزة حقوسات نخون يبلنا زي بقى مخنياتو انتاي لوسي هيوتسي مخادا أي طرفاني صغيلات خيد زلا جن حجي حقوسات تزي كوينا انتاي تكون على ماتي تا جيزة تحالف على اتملسنيا كي تحقوسنا جن تحالفنا سلزلا تا جيزة مالتي انت دا حجي تزي تحقوسنا خاص مع سيلو if not now سي مع سيلو when so مخنياتو هيوت كل جيزة اتي challenge سالوه كمزي زغانا نجر زقات مكا challenge ساب هيوت سلزولو إذا كل جيزة سلزولو انتايلو تزحش نجر نتي challenge تقبلنا بقى مزخونا هيوت كنقبلاينا كنحقوسينا إلنا انت لا decide زي جيرنا سي تشالنج تطوق أيكبلني أبزع عالم كسع زلنا كلي ولا تي أمس حالفته زغلو كزر زروت أنا هاري تارمس كنا هنحجوستو كم زدومس ولدنا دومس عبي دوغل زغلو كل صحن شعوخا كوم مستهربها كالة تشالنج خمتي يار لايف سو تشالنج زي قارص مخانو سلا زي ترفوسي سلا من تاين أبزع حج زلنا يجيس حجوسات زي نقول إزغا مرجعي مالتي تحسوينا خامشالو حجب زي أهن رخاب كلنا نحناسي بمستنفاسن بمسجانا أن كنجمران ندلس نمنتين كنزخخر بحلو فكون حناكو باكراوند كابزي أوصينا كلاتنا أبنن هيوتنا
نحن تشالنج سالنا جن انتي كل جيزة نذكر هيوتنا everything is okay الحمد لله تمسكن قال دابنا كم زي جيزة نوسط مسجانا نخنجبر إن بتزلنا يخا عقابت كسمعنا مخنياتو أي وداني تشالنج كل جيزة ولا بقى أطوعي كلني كسعن موت مالتي حجي جناتنا anyways بزخون يكون سي حبوسات كونكونس وساني نوسط مالتي ሓደ ኣልፍሬድ ዲ ሶዛ ዝበሃል ሲ እንታይ ኢሉስ ንነዊሕ ግዜ ሲ ከምዚ እታ ናይ ባሕቂ ሂወት ክትጅምር እያ ኢሉ ይሓስብ ነይሩ ከምዚ ብሕጂ ትጅምር ኢሉ ሓስብ ነይረ ኢሉ ግን ኩሉ ግዜ ከዓ ዕንቅፋት ኣሎ ኤኒታይም ኤቭሪዌር ኣብ ዝኸድናዮ ቦታ ኣብ ዝበፃሕናዮ ስቴጅ ናይ ሂወትና ከዓ ዕንቅፋት ኣሎ ሕጂ እንታይ ኢሉ ወይ ከዓ ከምዚ ዘይጉዳእ ነገር ምሻ ኣሎ ከምዚ እቲኣ ስራሕ ትብል ወይ ስደት ኣብቲ ዓዲ ክበፅሐ ትብል ኣብኣ ትበፅሕ ሜስካ ከዓ ኣናዘር ዋን ትሓስብ ከምዚ ክበፅሐ እቲኣ ምስ ወዳእካ ትምህርቲ ነቲኣ ክጅምር እየ በቃ እቲ ድሌታትና ነቲ ዕንቅፋትን ሲ ኩሉ ግዜ ኣሎ ሕጂ ወይ ልቓሕ ዘይተኸፈለ ኤቭሪ ታይም ብዙሕ በቃ ኤግዛምፕል ኣብዚኣ መፅሓፍ እዛ ቻፕተር እዚኣ ዝህብ ግን እዚ ኩሉ ከሎ ግን እቲ ዕንቅፋታት ሲሉ እሱ እዩ ሂወት ከምኡ ምዃኑስ ኣስተውዒለ ዳሕራይ ግን መጀመርታ ግን እቲ ዕንቅፋታት ክሳዕ ምስ ፀረየለይ ሲ ሽዑ ክሕጎስ ኢሉ ሓስብ ነይሩ ግን እንታይ ኣስተውዒሉ እቲ ዕንቅፋታት ስንባዕሉስ ሂወት ምዃኑ ኣስተውዒሉ ማለት እዩ ሶ እንታይ ኢሉ ናብ ሓጎስ መንገዲ የለ ኢሉ እንታይ ደኣ ሓጎስ እቲ መንገዲ ሶ እዚኣ እንታይ ማለት ናብ ሓጎስ ንሕና ምሽ ከምዚ ምስ ኮነ ክንሕጎስ ኢና ገለ ንብል ምሽ ብኣንፃሩ ግን እቲ መንገዲ ንኸዶ ዘለና እዩ ሓጎስ ክኸውን ዘለዎ ነቲ ሓጎስ ዘይኮና ንኸዶስ ነቲ መንገዲ ንኸዶ ድናስ ሓጎስ ክንቂሮ እዚ ከዓ ብምንታይ እዩ ዝቕይር ብውሳኔ ምክንያቱ ናትና ዘለና ብለሲንካ ብዙሕ ነገር እዩ ዘሎ ዘይነስተውዕለሉ ፎር ግራንትድ ንወስዶ ዒራሱ ስለ ዘሎስ ናብቲ ዘሎ ኦብስታክል ጥራሕ ወይ ናብቲ ዕንቅፋታት ዘሎ ስለነስተውዕል ኩሉ ግዜ እዚኣ ምስ ሓለፍኳ እዚኣ ምስ በፃሕኳ ገለ መልታት ገለ ኢልናስ ነቲ ሓጎሲ ነድሓሕሮ ኣለና ሙስ ከምኡ ኣይንግበር ሕጂ እዚኣ ሞለስ ሲንኬን ሞ ንግበራ ድሕሪ ሕጅስ ዋትኤቨር ሽግር ዘጋጥም ድዩ ወላ ዕንቅፋት ድዩ ወላ እቲ ንባዕልኮ እቲ ትምህርቲ ተመሃር ድዩ እቲ ሓዳር ክትነብሮ ድዩ እቲ ክትምርዖ ድዩ ወላ ገለ እሱ ንባዕልኮ ኩሉ እዚ እንታይ ንኣብ ሂወት ዘሎ ትኸዶ ዘለካ ከምዚ ስቴጅ ክትሓልፎ ዘለካ ክትነብሮ ዘለካ ስለ ዝኾነ ሶሱስ ብሕጉስ ንቀበሎ እዩ ዝብል ዘሎ ንዕኡ ኣኮምፕሊሽ ምስ ኮነ ከምዚ እቲ ጆርኒ እቲ ናቱ መንገዲ ንሱ እዩ ተሓጎስ እቲ ምስ በፃሕካ ይኮነ ከዚ ምስ በፃሕካ ካልእ ካ ክመፅ እዩ ወይ ከዓ ካልእ ነገር ክጎድለካ እዩ በዚ እዚኣ ትረክብ እዚኣ ትጎድለካ እዚኣ ገለ ሕጂ ኩሉ ሲ ላይፍ ስኽምታ ዘላታ ተቐቢልና ሲ ለስ ጅስ ቢ ሃፒ ኣብታ ዘለና እዩ ዝብል ዘሎ ሕፅር ዝበለ ማለት እዩ ቁፅሪ 7 ከዓ እንታይ ይብላ ኣሎ ቻፕተር 7 ማለት እዩ ኢንትረስቲንግ 7 በፂሕና ምሽ መራይ ዘድናካ ሓፀርቲ ስለ ዝኾነ ግን ብዙሕ ትምህርቲ ዝሓዘላ እዩ remember that you become what you practice most እቲ እንታይ ደዘኻኽረና ኣሎ ዘክሮ ኢኻ እቲ ብዙሕ ፕራክቲስ ትገብሮ ተደጋጋሚ ትገብሮ ነገር ሲ ንሱ እሱ ኢኻ ትኸውን ዳሕራይ ሲ ንሱ ኢኻ እቲ ፕራክቲስ ትገብሮ ንኣብነት ስፖርተኛ ኤቭሪ ታይም ስፖርተኛ ትኾንካ ስፖርተኛ ኢኻ ትኸውን በቃ ፊት ትኸውን ስፖርተኛ ትኸውን ገለ ከምኡ ሕጂ እቲ ፕራክቲስ ትገብሮ ከኣስ መንነትካስ ንሱ ይኸውን ዳርጋ እንታይነትካ ይኸውን ማለት እዩ ዝብልና ዘሎ ንኣብነት ኣብዚ እንታይ ኢሉ እቲ ኩሉ ትገብሮ ነገር ትኽኢሉ ናቲ ስኻ ትኾኖ ነገር እስኻ ትበፃሕካዮ ወይ እንታይነትካ ወይ ገለ ንኽትፍለጥ ሲ እቲ ኤቭሪዴይ ትገብሮ ነገራት እዩ ንዓኻ ዝውስነልካ ዘሎ ንኣብነት ሓራቕ ኤቭሪ ታይም ትሓረቕ ትኾንካ ሓራቕ ሰብ ኢኻ ማለት እዩ በቃ ኤቭሪ ታይም ተደጋጋሚ ትገብሮ ነገር ሲ ንሱስ እስኻስ ንሱ ኢኻ ዘለኻ ግን doesn't mean በቃ እሱ ትኾንካ ኣይትቕየርን ኢኻ ማለት ኣይኮነን ምሽ ክትቅየር ትኽእል ኢኻ ኦልዌይስ ዳስ ዋይ ኢኻ ትምምሃር ሽዑ ውሳኔ ንወስን እቲ ውሳኔ ወሲድና ከዓ ሽዑ ፕራክቲስ ንገብር ነቲ ውሳኔ ሕጂ ምሽ ኣብዛ ዝሓለፈ ቻፕተር ኢልናስ
ኣብዛ ዘለናስ ሕጉሳት ንኾኑሽ ሕጂ everyone has somehow challenge ዲ ወላ ዕንቅፋት ዲ ወላ ክሰግሮ ዘለዎ everyone ኣለናይ ግን ምስቱ ከምኡ ከሎስ ሕጉሳት ንክንከውን ነዚኣ ምስ ኣበልናያ ኦኬ ቅድሚ ሕጂ ብናትና ውሳኔ እውን ወሲንና ነርና ክንከውን ንኽእል እንዲና ሕጂ ፕራክቲስ ክንገብር ኢና ውሳኔ ምስ ገበርና ግን ሽዑቲ ፕራክቲስ ምስ ገበርናዮ ግን ዳሕራይ በቃ እቲ ፕራክቲስ ትገብሮ ኤቭሪዴይ እስኻ ኢኻ ትኾኑ ዘለካ እዩ ዝብለና ዘሎ ንኣብነት ኢሉ ከምዚ ርህሩህ ሰብ ክትከውን ትሕትና ዘለካ ሰብ ክትከውን ኩሉ እዚታት ሲ ብፕራክቲስ ዝመፅእ ነገራት እዩ ሕጂስ እቲ እንታይ ኢልና ቢ ኬርፉል what you practice ነቲ ፕራክቲስ ትገብሮ ስኻ ኤቭሪዴይ ተደጋጋሚ ንገብሮ ማለት እዩ ፕራክቲስ ሲ ዳርጋ ኤቭሪዴይ ንገብሮም ነገራት ኢና ተደጋጋሚ መዓልቲ ብዙሕ ግዜ ንገብሮ ኦር ብተደጋጋሚ ንገብሮም ነገራት ሲ ንዕኦምስ ንጠንቀቐሎም ምክንያቱ ንሶም እዮም እንታይነትና ዝብሉና ዘለዉ እዩ ዝብለና ዘሎ ንኣብነት ፋስት ፉድ ኤቭሪ ታይም ስልካ ትበልዕ ኮይንካ በቃ ዳሕራይ ሽዑ እንታይ ክትከውን ኢኻ ኦቢስ ክትከውን ኢኻ ናብዚ ሕማምካ ክትበፅሕ ኢኻ ገለምታት ሕጂ እቶም ምርጫታቶም ፕራክቲስ ንገብሮም ኤቭሪዴይ ወይ ኣዘራርባኻ ኩሉ ግዜ ዘረባ ስኢልካ ከምዚ ጥዑም ዘረባ ዘይኮነ ኔጌቲቭ ዝኾነ ድርቢ ተብልቲ ኮይንካ ኤቭሪ ታይም እንታይ ይኸውን እስኻ ከምኡ ዓይነት ፊልተር ዘይብሉ ሰብ ስኢሉ ዘረባ ዝድርቢ ገለመለ ትኸውን ኣለካ ማለት እዩ ሕጂስ እቲ ፕራክቲስ ንገብሮ ኤቭሪዴይ ሲ ተረዲእና ከይተረድአና ንገብሮ ማለት እዩ ሲ ነስተውዕለሉ ይብለና ኣሎ ምክንያቱ ከይተረድአካ ሲ ብዙሕ ነገራት ሓድሓደ ግዜስ ከምዚ ስኢልካ ምሽ ምረት ወላ ሕጂ እዚኣ እኳ ትኸውን ከብል ወይ ኣነስ ቅርስስ እንደ ገለመለ እዚ ዘረባ ሕጂ ከይተረድአካ ሰምታይምስ ኖርማል ኮይንካ ትብሎ እዩ ከምዚ ናይ ብሓቂ ሓሲብካሉ ቅርስስቲ ኢልካ ሓሲብካ ገለ ይኮንካ ቅርስስቲ ወይ ገለ ትብል ግን ትደጋግሞ ተደጋግሞ ሽዑ ቅርሱስ ሰብ ትኸውን ማለት እዩ ሕጂስ እቲ ንደጋግሞ ነገራት ሲ ንጠንቀቐሉ እቲ መዓልታዊ ንገብሮ ሃቢት ይኹን ወላ ኢንተርናሊ ኤክስተርናሊ ብውሽጡ ንገብሮም ብደጋቡ ንገብሮም ሲ ኣቴንሽን ንሃበሉ ኢሉ ማሳ ኣቴንሽን ንግበረሉ ብኣንፃሩ ነቶም ክንኮኖ ንደሊ ንዕኡ ፕራክቲስ ንግበሮ ከምዚ whatever ኣነ ርግእ ድበልኩ ሰብ ክኸውን ደሊ ኦር ምቕልልቲ ሰብ ክኸውን ደሊ ገለ ኢልካ እንተ ደኣ ድሌት ኣለካ ኮይኑ ንዕኡ ፕራክቲስ ትገብርካ ኤቭሪ ታይም ሰብ ክትረክብ ከለካ ምቕልል ትኸውን ኦር ምሻሉ ከምዚ ኮነ ኢልካስ ብኢንቴንሽናሊ ፕራክቲስ ትገብር ማለት እዩ ካልኣይ እንታይ ኢልና ነዚኣ ከዓኒ ነብስና ሲ ንሓታ ምሽ ሽዑ እዚ እቲ መዓልታዊ ንገብሮ ዘለናስ እንታይ እዩ ኢልና ንሕተታሞ ኦነስት ኮይና ከዓሲ ከይሓሰና ንነብስናስ ንመልሶ ምሻሎ ሽዑስ እቲ ክንኮኖ ንደልን ኣነ ሕጂ ንኣብነት ስፖርተኛ ክኸውን ደሊ ተኮይነ መዓልታዊ ግን ስፖርት ይገብር ደ ግዜ ረኽበሉ ደ ኮነ ኢለ ፕራዮሪቲ ገብሮ ደ ሓቂ ይምልሰላ ምሽ ነብሰ ኣነ ኣይኮንኩም ኦኬ ሞ በቃ እዚ ክኾኖ ድደሊ ይደሎ ዳ እምበረ ኣይኮንኩን ዘለኹ ሶ ኦኬ ደን ኣይ ሃቭ ቱ እንተዳ ድደልዮ ኮይነ ፕራክቲስ ክገብሮ ስለ ዘለኒ ኤቭሪ ታይም ማለት እዩ ግን ከምኡ ግዜ ወሲድካ እንተዳ ምስ ነብስኻ ኦኬ እንታይ ኤቭሪዴይ ኣነ ፕራክቲስ ትገብሮ ተረዲእንን ከይተረድአንን ኢልካ እንተዳ ደይ ወሲድካዮ ሲ ከይተረድአካስ በቃ ሁኪ ትኸውን ደይ ትደልዮ ነገራት ትኸውን ገለ ማለት እዩ በቃ ኣብዚያስ መሪፅናስ እንታይ ፕራክቲስ ንግበር ነቲ እንታይነትና ስለ ዝብለናስ መሪፅና ፕራክቲስ ንግበር እዩ ዝብል ዘሎ ብሓፂሩ ኩላትናስ ሌትስ ቴክ ታይም እስከንሕተታ ላይክ ምሻሎ ሕጂ ኢናፍ ታይም ኣይህልወና እንዲ ግን ኩሉ ግዜ ካብዚ ሰሚዕናዮ ምስከርና ከምዚ በቃ ዕፁብ ኣይነብላ ኣትሊስት ታሽዓ መዓልቲ እስከንሕሰበሉ ላይክ እንታይ ኣነስ መዓልቲ ኤቭሪ ታይም ዝገብሮ ዘለኹ ተደጋጋሚ ሲ ሽዑስ እንታይነተይ እኳ እዩ ድኸውን ደሎ ኢልና ሲ ንፍለዮ ከምዚ ብዙሕ ነገራት ኣሎ ክንኮኖ ዘይንደሊ ግን በቃ ስለ ኢንቴንሽናሊ ኮነ ኢልና ስለ ዘይወስናሉ ሲ ኤቭሪ ታይም ንገብሮ ከዓ ሽዑ በቃ እንታይነትና ይኸውን ኣሎ ማለት እዩ ከይተረድአና 71 ከዓኒ ቻፕተር 71 quiet the mind ኢለና ነቲ ናትካ ማይንድ ሲ ሳይለንስ ፀጥ ኣቡሎ
ይብለና ኣሎ ምክንያቱ ርእስና ብጣዕሚ በቃ ዝሓስብ ደቂሱ ከሎ ኣይዕርፍ ተሲእና ከለና ኣይዕርፍ ኩሉ ግዜ በቃ ንሓስብ ንብል በቃ ጠጠው ኣይብልን ኤቭሪ ታይም ሲ በቃ there's always ሓሳባት ይመፁካ ገለ ምልታት ሕጂ እንታይ ኢልና ከምዚ እንታይ ይኸብደና ከዓ ኮፍ ኢልናሲ በይንናስ ባዕልናስ ፀጥ ክንብልሲ ይኸብደና ከምዚ ወይ ቴሌፎን ንዛረብ ወይ ምስ ሰብ ንዛረብ ወይ ገለ ምስ ሓንጎልናስ በቃ ምሻሎ ጠጠው ክንብልሲ ይኸብደና እንተዳ ዘየልሚድናዮ ማለት እዩ ውሽጣዊ ሰላም ንክንረክብ እንተኮይንና ግን እቲ ዝርብሸና ድዩ ወላ ዝመላለስ ሓሳባት ድዩ ወላ ገለ ከመይ ጌርና ፀጥ ነብሎስ ክንመሃር ከም ዘለና እዩ እዚኣ እቲ ፒስ ዝኾነ ናይ ውሽጣዊ ንረክብ እንተኮይናስ ከመይ ጌርና ፀጥ ነብሎ ሕጂ ብዙሕ መንገድታት ኣለዎ ከመይ ጌርካ ፀጥ ተብሎም እዚ ብሬን ናትካ ይብለና ኣሎ ንኣብነት ምሕሳብ ከምዚ ምሻሎ ከምዚ ዝኾነ ነገር ኣስተውዒልካ ስዋይ ዝሰማይ ገለመለ ባዕልኻ ኢንቴንሽናሊ ኦር ብሪዝ ክትገብር ከለካ ከዓ ኮነ ኢልካ ሓንጎልካ ናብቲ ብሪዝ ፎከስ ተጌርካ እንታይ ትኾን ኣለካ እቲ ብሬን ናትካ ናብቲ ብሪዝ ጥራሕ ይኸይድ ስለ ዘሎ እቲ ካልእ ሓሳባት ኣይቅፅልን ዘሎ ማለት እዩ ተሓስብ ቪዥዋላይዝ ትገብር ባዕልኻ በፅሖ ትደሊ ድዩ ክትኮኖ ትደሊ ድዩ ወላ ትትምነዮ ነገር ድዩ ባዕልካ ትሓስብ ሕጂ እዚ ኢንቴንሽናሊ ነቲ ርእስኻስ እንታይ ከም ድሓስብ ባዕልካ ጋይድ ትገብሮ ኣለካ ማለት እዩ እታ ዝዓበየት ፍልጥቲ ነገር ግን ኢሉ ሜዲቴሽን እያ ሜዲቴሽን ከዓኒ ከመይ ጌርካ ናትካ ርእሲ እቲ ብሬን ናትካ ጠጠው ተብሎ ዝብል ዓይነት ፕራክቲስ እዩ ሕጂ ሜዲቴሽን እንታይ እዩ ዝምህረካስ ኢሉ ከምዚ ሪላክስ ንክትከውን ይሕግዘካ ኣብ ፒስ ኣብ ሰላም ንክትህሉ ይሕግዘካ ማለት እዩ ምክንያቱ ርብሽ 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 ንከይትብል ገለ ምንታት ሕጂ መብዛሕትኡ ግዜ ሜዲቴሽን ክኸውን ከሎ ብዙሕ በብዓይነቱ ሜዲቴሽን እዩ ዘሎ ኢሉ ግን እቲ ናቱ ዕላማ እንታይ ነቲ ናትካ ማይንድ ነፃ ክትገብሮ ንክሕግዘካ እቲ ዕላምኡ ማለት እዩ እቲ ናቱ ፕሮሰስ ካ እንታይ ኣብ ዝኾነ ፅሙዋ ቦታ ኮፍ ኢልካ ዓይንኻ ዓሚትካ እቲ ኣቴንሽን ናትካ ዘሎ ብሪዝ ትገብር ከለካ ናብቲ ብሪዚንግ ናትካ ክትብል ከለካ እቲ ንፋስ ክኣቱ ከሎ ከተውፅኦ ከለካ ኣብ ውሽጢ ከሎ ናብኡ ፎከስ ትገብር ማለት እዩ ሕጂ እንታይ ነቲ ብሬን ናትካ ፀጠው ተብለለካ ካብ ካልእ ነገራት ሓሳባት ማለት እዩ ኣነ ከዓ ዝበለፀት ኩሉ ግዜ እንታይ እየ ዝብል ካብ በቃ ኣስተንፊስካ ናብ ብሪዚንግ ገለ ጥራሕ ፎከስ ትገብር you can take that time ነቲ ዘለካ ፅቡቅ ብለሲንግ ዘለካ ንዑ እንዳዘከርካ ምስጋናካ ትሕልፍ ምክንያቱ እዚ ኩሉ ኣንሃፒ ዝገብረና ዘሎ እዚ ኣብ መፅሓፍ የለን ባይ ዘ ወይ ኣነ ኤክስትራ ዝዛረብ ዘለኹ ኣብኡ ዘለኹ ይመስለና ዘይሕጉሳት ዝገብረና ወይ ፎከስ ናብቲ ዘይብልና ናብቲ ቻለንጅ ዘሎ ብሂወትና ኩሉ ግዜ ፎከስ ንገብርስ እንታይ ስለ ዝኾንና ኢና ኩሉ ግዜ ነቲ ዘለና ፅባቐስ ንርስዕ ዘለና ንዑ ፎር ግራንትድ ስለ ንወስዶ ንኣብነት ኢድና እዚኣ ንእሽተይ ነዲድና ኢድና ከመይ ዓቕልካ ትፅበልካ ስጋዕ ተሓዊ ብፍላይ የማነይቲ ኢቱ ኮይና ገለ ምልታት ወይ ኣብዚ ውሽጢ ገለ ረስኒ ገለ ተሓቢጥና ገለ ምሻሎ ንእሽተይ ብቀዳማይ ሕጂ ኣብ ከባቢ ዒድ ማለት እዩ ኣብዚኣ ከምዚ ናይ ውሽጣዊ ረስኒ ወፅያት ንቐንያ ማራ ኢሪቴት ተሓከካ ገለመለ ዓቕላ ፀንያርስ ኣተሓሳሲብ ንሽዑስ ንሳ ንእሽተይሲ ከመይ በቃ ዓቕልካ ተፅበልካሲ ኤቭሪዴይ ካስ እሳ የላን ገለገለ ግን ኢንጆይ ኮነ ኢለስ ዋይ ኮን ሓንቲ ዘይብለይ ገለ መልታት ውሽጣዊ ረስኒ የብለይ ገለገለ ኢልካስ ከተስተውዕለሉ ዝግበአካ ነገር እዩ ግን ምስ ኮንካዮ ረስኒ ምስ መፀካ ዋይ ጥዕና ምስ ኮንናዮ እቲ ነገር ምስ ሰኣናዮ ተዘይተመንጢልናሲ ዘይነስተውዕለሉ ኮይና ሶ ኢንስተድ ኦፍ ስጋዕ ነስተውዕለሉ ስጋዕ ንምንጠል ንፅበሲ ዋይ ዶን ዊ ኮነ ኢልናሲ like meditation ክገብር ዝደለየ ፀጥ ክብል ዝደለየ ገለ ፀገም የብሉን like this is personal choice ናተይ ግን እንታይ እዩ we take time ነቲ ዘለና ነገራት ክንሓስብ ፅቡቅ ፅቡቅ በቃ ምሻሎ ዋይ ጥዕና ኣለኒ ገለመለ በቃ ዘርዚርናስ ኣይንውድኦ ኢና እኮ በቃ ከምሻሎ እዛ ኢደይ ሓፍ ትብል ዘላ ሕጂ ገለ ሰብ ኢዶ ሓፍ ዘይትብል እኮ ኣላ ሕጂ እዚ ሲምፕል ስታፍ ንዓና ኮይኑ ስማዓና ግን ኢትስ ኮምፕሊትሊ ላይፍ ቼንጂንግ በቃ ብገንዘብ ካንሲ ኣይተምፅኦን ኢኻ
ግን احنا ግን we take it for granted ሽዑ ደይ ሕጉሳት ንኾኑ ኣብ ሂወት ርቡሻት ንኾኑ ወይ ዓለም ሽግር እንድያ ገለመለ በቃ ናብ ኔጌቲቭ ጥራሕ ፎከስ ንገብር why because we're not taking time so instead of ፀጥ ነብሎ ሓንጎልና ብኣንፃሩ ከማን ፀጥ ዘይኮነስ ሪዳይሬክት ንገብሮ ናብቲ ፅቡቅ ነገር ዘለና ናብቲ ተፈጥሯዊ ዘሎ ነገራት ናብቲ በቃ ፈጣሪ ዝበካ ነገራት ሲ መዓት መዓት ዘሎ እስከ ናብኡ ሽዑ እንታይ እስከ ሓጎስ እዩ ዝፈጥረልካ ትዘለካ ኣነ ሕጅስ ወይ እዛ ኢደይ ሰሓፍ ትብል ሕጂ ፓራላይዝ ትኸውን ኔራሲ እንታይ ንገበርኩ ነይረ በቃ ኩሉ ነገር ኣብ ዓለም ዘሎ ገ ብዛ ኢደይ ጥራሕ ክሓስብ መዓልኩ ነይረ so why don't I enjoy it ሕጂ ከላትን ምሻሎ ሕጅስ ኣውቶማቲካሊ ሽዑ እንታይ ትኾን ኣለካ እቲ ሓጎስ ይስማዓካ ምሻሎ ወይ እዚኣ ከምዚ ኣላትን ሕጂ እዚኣ ከምዚ ኣላትን እዚኣ ከምዚ ኣላትን ከምኡ ተይልካ ከዓኒ ኢማጅን ሞ ሓደ ሰብሲ ኣንሕና ከማንሲ ዋ ሰማር ቴንኪዩ መፂኺ ግዜ ሂብኪ መፅሓፍ ቤኒ ዝኣንቢበ ወዲእዮ ገለ ምሽ መፅአ ይህብ ኣለኹ ግንሽ መፂኹም ኣብዚኣ ትሰምዑን ስለ ዘለኹም ግን ንዓይ እዚኣ እንታይ ምስጋና ማለት እያ ምሽ ሕጅስ ትጥቀሙሉኹም ንዓይ ከዓ ኦልሬዲ ከም ምስጋና እያ ንዓይ እዚኣ መፂኺ ግዜ ክትብልካ ኣሕና ግዜና ንህበክ ኣለና ትኸውን ኣላ ሕጂ ሽዕና ዓይ እንታይ ይኸውን ይሕጎስ ኣለኹ ምሽ ሶ ኢማጅን ፈጣሪ ከዓ ክህበና ዝኩሉ ዘይተኣደነ ክህብ ከሎሲ ንሕናስ እንታይ ንገብር ኣለና ላይክ ኣር ዊ ኣፕሪሺቲንግ ነመስግን ዶ ነስተውዕል ዶ ከማን ኣክኖሎጅ ንገብሮ ዶ እዚ ለኒ ከማን ንብል ዶ ዊ ዶንት ሕጂ ንዕኡ ፕራክቲስ ንግበር ሞ ኢትስ ሞር ኢፌክቲቭ ሜዲቴሽን ዝብሎ ኣነ ማለት እዩ እንተዳ እንደኖ ድሓኒ ኣነ ከዓ ፀጥ ከብሎ እየ ንብል ትኮይና ከዓ እንታይ ይሕግዘና ትፀጥ ነቲ ንዓኻሲ ኩሉ ግዜስ ብሓሳብካ ከይትግዛእ ምሻሎ ሕጂ ሰምቲንግ ኔጌቲቭ ሓሳብ ብመፀካሞ ሽዑ እንታይ ትኾኑ ሕርቕ ሕርቕ ጭንቕ ጭንቕ ወይ ፍርሕ ፍርሕ ካብ ትብል እንታይ ይሕግዘካ ስቕ ኢልካ ክትሕልፎ ነቲ ሓሳብ በቃ ይመፅእ ምሽ ኢትስ ናት ትሩ ኣብዛ ደቕ እዚኣ ተስተንፍስ ተብልን ኢኻ ዘለካ ኣይጋጥመትን እኮ ዘላ እሽ ጅስቲ ሓሳብ ይብርእሲ ዝመፅኡ ዘሎ እምበር ኣብ ናይ ባሓቂ ኩንነት ኣይመፅን ዘሎ ሶ ዋይ ኣነ ዝጭነቐሉ ኦኬ መፅእ ከለካ እስካ ሕለፍ ማለት እዩ ሕጂ ከምኡ እቲ ሜዲቴሽን ንከምኡ ይጠቕመካ ማለት እዩ ሕጂ ገሊኡ ሰብ ግን ሜዲቴሽን ብትመበቦ ቆሉ ናይ ሜዲቴሽን ናይ ቡድሃ ስለ ዝኾነ ከም እምነት ክጥቀመሉ ኢትስ ኣፕ ቱ ዩ ከም እምነት ተጠቀመሉ ዝበለካ ሰብ የለን ብእምነት ዘጠቅም የብልካን እስኻ ትናቱ በነፊት ርኢኻ ከም ስፖርት ከም ብሪዚንግ ከም ገለ ትጥቀመሉ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ካ እንታይ እዩ ኤቭሪ ታይም እንተ ደኣ ከምኡ ግዜ ንህባቶ ኮይና 10 to 5 minutes ንህባቶ ኮይና ንነብስና ግዜ ብሪት ክንገብር እቲ ሓሳብ እንዳመፀ እንዳኸደ ክንሪኦ ከለና ሲ ዳሕራይ ሽዑ እንታይ ዝኾነና ዘሎ ንዓና ንሕና ኢሞሽናትና እቲ ውሽጣዊ ዘሎስ ንቋፃፀሮ ሳምቲንግ ሽዑ ከጋጥም ከሎ ትሪገሪንግ ድዩ ወላ ዝሕዝን ድዩ ወላ ዝሕርቕ ድዩ ወላ ኤኒቲንግ ከመፅእ ከሎ ቢካዝ ኦልሬዲ ንሕና ፕራክቲስ ስለ ዝፀንሐና ሁድድ ገሌልና ከምዚ ዝኾነ ሪኣክት ኣይንገብረን ኢና ኦኬ እስከ ይሕለፍ እስከ እንታይ ማለት እዩ እዚ ፀኒሐ ክሓስበሉ እየ ገለመለ እንዳበልናሲ ነቲ ኮንትሮል ደ ማይንድ ብሬን ኮንትሮል ተዘይጌርናዮ ዝኩሉ ሰብ ድጭናቕ ተጨኒቁስ ናብ ነብሱ ከጥፍእ ኦር ሰብ ከጥፍእ ዝበፅሑ እኮ ክሳብ እቲ ብሬን ናቱ ኮንትሮል ስለ ዘይገበረ ዘሎ እዩ ምክንያቱ ኔጌቲቭ ነገራት ይመፅእ ትሓስብ ገለ መፀካ ገለ ኢፍ ዩ ዶንት ኮንትሮል ግን እንታይ ይኸውን ዳሕራይ ብኡ ተበጊስካስ ሪኣክት ክትገብር ትጅምሮ ማለት እዩ ሕጂ እዚታሲ ሜዲቴሽን ከምዚ ይጠቕመና ሶ always in the morning let's take time ከምዚ ምሻሎ ወላ ንግሆ ቀልጢፍና ስራሕና ንኸይድ ወላ ገለ ኣቐዲምና እንተስእሞኒ ሽዑ ኮፍ ኢልናስ ታይም ንውሰደላ ነዛ ነብስና ከምዚ ምሻሎ ርግእ ኢልና ገለ እቲ ካልምነስ ኣብ ሂወትሲ ማራይ ኣገዳሲ ቢካዝ ኩላትና ፅቡቅ ክንበፅሕ ዶ ንደልዮም ነገራት ኣብ ዓለም መዓት እዮም ኣይውድኡን እዮም ከዓ ግን እቲ ዘለና ዘይነስተማቆሮቱ ኮይና እቲ ዘለና ርግኣት ተላ ባዕልና ርግእ ኢልና ዘይነስተውዕለሉ ተኮይናስ what's the point ንመፅእ ንድብደብ ኦኬ ጎል ኣፍተር ጎል ይመፅእ ናብዚ ትኸይድ ናብዚ ዓዲ ትምርዖ ትወልድ ገለ so what እንተዳ if you're not taking time to enjoy it take time በቃ appreciate ክትገብሮ ርግእ ኢልካ ክትሪኦ ወይ ስምዒትካ ከዓኒ ላይክ ክትቋፀሮ ዘይንኽእል ተኮይናሲ ብዙሕ ነገር ስለንኸስር ዘለና ኣብዛ ቻፕተር ሲ በቃ እሱ ኣዘኪረኒ ምሻሎ ማዕረኽ ንምንታይ እቲ ብሬን ናትና ክንቋፃፅሮ ፕራክቲስ ከም ዘድልየና ኤቭሪ ሲንግል ዴይ ትዝገርመኒ ነገር ሲ ኤቭሪ ሞርኒንግ ዲፍረንት ሰለስተ ነገራት ኣፕሪሺየት ግበር ኩሉ ግዜ ንጎ ኮፍ ኢልካ እስከ
زي قالوا ما عندي زي 5 جنيه زي بفولي 5 جنيه لصباحي تخكال السن ديكونس كل جزء فود ما جبي جلا ديكونس بقى حداري ويجلا ديكونس اسكا فولي نجارات كم زخر لا تصرف زي إيدي سحفت بالمهلا إذن أورجانس ناتي سرحان هلا إذا عيني سمت بالمهلا إذا قرني بعيننا كبدرونا شفنا لنا مخانو قال مل بوزح إزي تاسي كوني إلا أنت الأدب بالناس ما يخبرك يجمر because أي لما بدنا يوصلوا زخنا ناسي نحسب سي كم جيزو نوصل نيجاتيف نجر نحسب إيش بقى عم يسأل كم زل حلني وخمسة حاجة قبل سالني وحاجة خمس كم خمس ما عاتي متسكا نت نيجاتيف نجر نت تصبغ نجر جن we take time إذا خلوا خا أنت هاي because practice لزي نجبر زلنا we're not taking time نتو جوبو نجرات تدقق عم خنقورم شعو مننتنا انتاينتنا نخونو سلزي نهب زلنا حجي انتايلو مديتيشن نتمجمر تاسب قلي لا يكونن إلو يخبري كوف الكا كتبن حج أنا نبعلي أنا مجمرتا مديتيشن قال مسفولتكو قال ملتا أوكي كم يركاس تبلو قال له like حاسيبة قالمش لحنا يقنش عيلة أوكي no problem meditation بتصد أبيلو مالومش تصد كبلا زلي تصقام يلن أنا قل why don't I take time بعلينا تناتي blessing اندستو عالكو شعبو اند حاسوكو enjoy دي قبر قال إن شاء الله بقى شعور it just gives you so much happiness ويزخ أبالني يزخ أبالني في تمسجن بقى مولو مسجانا يهلو وكامالتي حجنا حدشس يخبرون مخل جيزة كن حراي كن the more you do it more كتقورون تجمرك easier نلاخونه يخليد مالتي حجي بتمجمر تاسل الزعبيكاس discourage أيتكون كمزي تسفاس أيتو قرات إذا بلا نازلو مزحافك أبزي الله how to meditate بالمزحاف الله استريلي حاكم وندام ببكا أو لو معتي زولو guided meditation جلا جن my personal advice is بقى الساعة كوفيلكا كل جيزة نمسجانا جيزة ختبان كستايكا نياتو تصد أبيلكا يطرحون أوكي تصد أبيلكا يلاها but how about تزلك خمعسي خطستوعلو تزلك blessing كمعسي خطستوعلو جي نعون ترى استوعبنا له بقى حقوسات هيوت مش الله تمسجن نزاناتنا سي نقول سبيها معناته نزاناتنا زسمنا سب زير خبا بزح يزولو so it's just we just have to appreciate what we have إن كل إذا بقفناكو بقى الحمد لله تمسجن قالك كون بليناكو جن ننورودو بأفكار نسبك تسمعي كاريخا ولا كم لمدي كم زربادي ولا سناي بحق أطلهم ريخا بينها تكون كلها أورجل اختر خلها قال يجس بعد هذا بقى واي زي أزلات قليلكاس كوني الكاكا every single day توسجو كم لمدي أي نقول بقى تتمسجن إتي كم يلا خا تمسجن قال ولا كم يلا سبيلك أكو تملس ولا خلها بقى تصبوا الحمد لله تصبوا الله قالوا تبلو خلاص ناي بحق تزلك الحمد لله كتب له دلك هذه والله تمسكونه زلك هذه سوق جيزي تبغاني خاماني يجلس بقى زروا دربي دبر كمزي أوتو بايلوتين هنا كمزي ذات مالتي ممكن السيون عنا كابز كله ستريس دولو كاب قال نحنا شعوخة رجع دبرنا سوات وينها شعوخة أنا خالو سوات كا نحنا غنو القبول لنا ورجعت أدرس قبلك وشيز always تمسكن ولا خينا نجر كيسب كلها كوي بعلو كابخا يوصلو يجمر ماتي أيكونن كا بأفكا وتيها همزخا نسبت نجر نسبت الزخاخر مالتي هذا chapter كمان تبالنيرا so ناترين داو سخو ماتي of course 72 خاني take up yoga had the same thing it's an exercise it's exercise relax نخجبركا physically and mentally تجبر exercise السخاني نتخلو ناتكا سباين زلو كم تجبت نسر سرنا بلو نجارات على ناندي نعو كله يفتح الكمالتي تي exercise لا جبركا يفتح الكمالتي هجي yoga meditation all this is by the way Buddha's فطروا ز creates جبروا نجاراتي همزي زمهازو نجاراتي فطروا كويكون زمهازو نجاراتي زول زمهازو نجارات كاني relax نخونو سلام نخرخبو قلمه so نحنا we don't have to be Buddha هذا هو نيبنا نحنا هيمان لنا نحنا نخور علو نعمنو so راح انتايو صبغ يخبها كله حدا نجرجن it doesn't الساسي السوق تكون على كمان تايكونه جن تصبغ زبلة كابت امنت وصيخا سخا نعها practice تقبرو مالتي هجي يوغا خاني
ንኸምኡ ይጠቕመካ ሕጂ ፎኪስ ስትረስ ፅቡቕ ነገሩ ናይ ዮጋ ነገር እንታይ እዩ ከገርመኩም እቶም ቡድሃ ገለስ ይሓርቁ እዮም ኣሜሪካንሲ ከም ስፖርት ቀይሮሞ ገሊሎም ይሓርቁ እዮም ሕጂ ቢካዝ ጥቕሙ ምስ ረኣዩ ናብ ስፖርት ቀይሮሞ ኤቭሪ ጂም ሕጂ ዮጋ ዳርጋ ደይብሉ ጂም የለን ኩሉ ዮጋ ክላስስ ኣለዎ ናቱ ፅቡቕ ነገር ከዓ እንታይ እዩ ንእሽተይ ዓብይ ንኣብነት ዝፀሓፋ ኢሉሲ ኣብ ሓንቲ ዮጋ ክላስ ከይደሲ ወዲ 10 ዓመትን ወዲ 70 years old ወዲ 70 ዓመትን ሲ ኣብታ ዮጋ ክላስ ነይሮም በብናትካ ስፒድ በብናትካ ዓቕሚ ፎኪስ ስለ ዝኾነ ቀስ ኢልካ ስትረች ትገብሮ ስለ ዝኾነ እዚ ኩሉ ሰብ ፕራክቲስ ክገብሮ ዝኽእል ክብሎ ዝኽእል ማለት እዩ you don't have to do yoga stretch ኣሎ no problem ራሕ እስኻ ከመይ ጌርካ ሜንታሊ ዮጋ እንታይም ጋይድ ዝገብሩካ እስኻሲ ስትሬች ክትገብር ከለኻሲ ብሬን ናትካስ ናብ ካልእ ከይከይድ ናብኡ ክትሓስብ it's very slow ቀስ ዝበለ ስለ ዝኾነ ኢድካ ናበይ ትኸይድ ኣላ ቀስ ኢልካ እግርካ ሓፍ ተብል ብኡ ከዓ ትሓስብ ሽዑ እንታይ ትኾን ኣለካ እቲ ብሬን ናትካ ብሬክ እዩ ዝወስድ ዘሎ ብሬክ ክወስድ ኣሎ ሪላክስ ክገብር ኣሎ ከዝ ሙሉ መዓልቱ ሩር ናይ ዝበልካ ኔጌቲቭ ነገራት ናይ ዝሓሰብካ ዝተጥርዮ ነገር የለን ብኣንፃሩ ጉድኣቱ መዓት ጉድኣት እዩ ዘሎ ሶ ሕጂ ንኸምኡ ንከይትገብር እዩ ነፍስኻ ትፈታትሖ ብሬን ናትካ ከዓ ናብኡ ፎከስ ጌርካ ሪላክስ ትገብሮ ኢትፐርፐዝ ማለት እዩ ሕጂ ኩሉ ግዜ ከዓ ክንገብር ከለና ናትና ኢንቴንሽን ከንታይ እንታይ ንምንታይ ኢና ንገብራ ዘለና እዛ ስትሬች ገብራ ከለኹስ ነፍሰይ እስከ ርእሰይ ሕጂ ስፖርት ክንሰርሕ ከለና ዩዥዋሊ ዊ ቲንክ ፊዚካል ጥራሕ ይመስለና ኖ ሜንታል እንኮላይ ስፖርት ኤክሰርሳይዝ ክንገብር ኣለና ምሱ ኣብ ኤክሰርሳይዝ ክንገብር ከለና ናብኡ ፎከስ ንግበር ከምዚ ቀደም እንታይ መስለኒ ነይሩ መንፋዓት ከምዚ ዝኾነ ነገር ክትገብር ከለኻሲ ሓንጎልካ ናብ ካልእ ትጥቀመሉ ሶዛ እንሻሎ ሽዑ ማልቲ ታስክ ትገብር ኣለካ ገለ ኢለ ሓስብ ነይረ ግን ንሱ ጉድኣት ከም ዘለዎ ፈሊጥ ምክንያቱ ኦቨር ቲንኪንግ የምፀልካ ስኡልካ ትሓስብ ከይተረድአካ እንሻሎ ብሬን ናትካ ከዓ ዕረፍቲ የድልዮ ክቋፃፀረካ የብሉን ንሕና ኢና ክንቋፅሮ ዘለና ናትና መሳርሒ እሱ ይኮነ ናቱ ኣሕና ይኮና ናቱ መሳርሒ ገለ ዘሕረቐና ነገር ይመፁ ሞ ንሓርቕ ዝሕጉሰና ምፅእ ንሕጎስ ከምኡ ክኾኑ የብሉን ብኣንፃሩ ንሕና ኢና ንብሎ ንሕና ኦኬ ይንዋ see I have two hands በቃ እና ኣብዚኣ ኮይነ እዛ መፅሓፍ ሒዘ ተሰኪመ ኢለ ኣለኹሽ ሶ ተሓጎስ ኢልካ ባዕልካ ትእዙ ግን ኦኬ ሽዑ እንታይ ይኾን እቲ ብሬን በቲ ስኻ ዘበልካዮ ናትካ እዚ ናትካ ጉዙእ ይኸውን ማለት ስኻ ናቱ ጉዙእ ኣይትኸውንን ኢኻ ሕጂ እንታይ ይብለና ዘሎ እዚ ያንግ ኤነርጃይዝድካ ይገብረካ እንተደኣ ከምኡ ዓይነት ኤክሰርሳይዝ ትገብር ተኮይንካሲ ንእሽተይን ኤነርጃይዝ ከምዚ ኢነርጂ ዘለካ እንትኸውን ኢልና ሶ ጅም ምኻድ ኣየድልየናኒ ኣብ ቲቪ ሎሚ ኣብ ዩቲብ ከድና ፎኪስ ስትሬች ኤቭሪ ዴይ ባዕልና ከይንገብር መታን ከይንህሰ ኩሉ ግዜ ፖስቸርና ክንሕሉ ኣለና ከምዚ ኤክሰርሳይዝ ክንሰርሕ ከለና ብፍላይ ዕድመ ድፍእ ዘበልና ዘለና ተኮይኑ ከምዚ ክንጥንቀቕ ኣለና ቢካዝ ዝኾነ ስትሬች ጌጋ ተጌርካዮ ወይ ኤክሰርሳይዝ ክገብር ከለካ ጌጋ ተጌርካዮ ኢንጁሪ ስለ ዘጋጥምካ ሕጂ እቲ ቪድዮ ክንርኢ ከለና ንስትሬች ድዩ ንገለ ድዩ ክንርኢ ከለና ኩሉ ግዜ እቲ ፖስቸር ከመይ ሃሎ ነስተውዕለሉ ከመይ እግሮም ከመይ ይገብርዎ ሕቆኦም ከመይ ይገብርዎ ከምዚ ድንን ኢልካ ገለ ጎበጥበጥ እናበልካ ገለ ኣይከውንን እዩ ቢካዝ ካብቲ ጥቕሙስ ጉድኣቱ ከይበዝሕ መታን ነስተውዒልና ንሪኣ ምሽ ኦኬ ቀስ ኢልና ሽዑ እሶም 10 ትገብሩ ተሎ እስኻ 3-4 ትገብር ደ ቢጊኒንግ ምክንያቱ እቲ ኢንቴንሽን እቲ ናትካ ዕላማ ቀንዲ ዘሎ እቲ ፖስቸር ክመፅእ ኣለዎ ዳይሬክትሊ ታ ፖስቸር ልክዕ ክትገብር ኣለካ ኢንጆይ ከይገብርካ ቲቪ ወሊዕካ ስትሬች ትገብር ካልእ ነገር ኣይትሓስብ ቴሌፎን ኣይትዛረብ ገለ መለ ርግእ ኢልካ እዚ ሽዑ እንታይ ሜዲቴሽን ቴራፒ ገለ መለ ኦልሬዲ ቢልት ኢን እኳ እዩ ዘለና ንዓና ናብ ካልእ ገለ መልታት ቴራፒ ገለ መልታት እኮ ሓደ ነገር ምስኣንካ ሕጂ ንኣብነት ባኒ እንተተሳኢኑ ሓደ ሰብ ባኒ ክሸይጥ መፅእ ሽዑኡ ይጠቕመካ ምሽ እንተለካ ትኮይኑ ባዕልካ ሰሪሕካ ባኒካ ክትሰርሕ ትኽእል ኮይንካ ኣይድለይካኒ በዓል ባኒ ሓቂ ሶ ሕጂስ ንሕናስ እቲ ቢልት ኢን ዘሎ ናትና ንጠቀመሉ ልዕልና ብቴራፒ ምኻድ ልዕልና ብገለ ባዕልና ኣለና ኮ ሕና እውን ቴራፒ ፅቡቅ ኮይ ቴራፒ ምኻድ ኮች ምግባር ገለ እዚ ኩሉ ፅቡቅ እዩ ኣቦቱ እዩ ዘሎ ግን ናትና ንሕና ከ ኣንደር እስቲሜት ኣይንግበራ ነዛ ነፍስናስ ኣይትነታሕታ መዓት ነገር ኢና ክንገብሮ ዝግበአና ኤቭሪ ሲንግል ዴይ
كمانا جيرو خاني ولا كوتش هون ولا أنا كوتش مش أنا هون ثيرابي هون قال ملتات جيرو كم نفسنا جيرو طمنا زخل سبيل ولا حديل كحجزنا جاي كجبرنا قال يزخل لمبر بعلنا قلنا نحنا نعنا استوهابنا نقرأت له قل everyday intentional زخونه إن شاء الله والثاني وسيلنا كن جبره كن لنا تزي كوينوسي تدا بقى كم زي بعلها تجبره ليه تحسب تخينك دحرا شو بسنكتي نات كم رجعات every day تجبرون practice تجبرون كي ترى كازبلنا دحرا ناتهم كأوت سيد كموتي نيجاتيف نجار تجبر تبنيركا ناتهم نيجاتيف يموتوها سو حجي انتهينا نقبر احنا بعدنا كونينا نزان بسناسي بريناتنا منتالي فيزيكالي ناتنا بعلنا نهنصو سوقلنا اين رأيو ترى هاني صنايو صبح نقو كنكوفلينا عداي سو ابت عدا صقلنا بعداي نقدو بعلنا هم جمرتا مورنينج روتين نقبر قلملا ستريتش نقبر بريناتنا تطو عبيلنا ابصبق دايركت نقبرو كل جزء نيجاتيف كحاسب احنا لنا بوزيتيف ندفايم شو انتي كي تردوسو بوزيتيف سلازنا مدى بريناتنا بوزيتيف كحاسب كجمري نوتس تقول سبات الله كل جزء كثرين كل خاص بمرة راح تزارو واحد كم زكاي كلا كم زكاي قال يسوق الله بقى حقوس قلبتها زلات ولا اني اشتري قال تريو خاصي نمت إذا حج تايف اللي تحدث لنا يحكي قرص سلزخانة تحدث أنا بحكي تعين ما سلزخانة يكون it's just practice جيرو تحدث بقى practice جيرو بقى كمسجن قال ملا صبوا positive vibe كلون كل جزء practice لا again and again جورو فليتو خايف فلته قال يوسف له كون يلو بإنتنشن قال يوسف له خا بزي intention حج نحنا قلنا بزي intention أي نبرينا راس وعينا مسحة بيبنا حنقولنا نسفحن نعب زلنا سو بمرج أنا إحنا خاني كوني لنا كوم عين positive سبات نكون negative زين حسب كحس negative كمس أنا خلو always نت negative كو بوتا تجديف كالي إمبري بحنسا positive and negative at the same time ما يتحسبني جن بوتا تسينو أنت positive نجار بيتحسب تلوها حنقولك كحسب سلوزلو السخاء حنقولك هقول جيزة نام negative يزقدم سو negative نجار كم سنة سو نحنا بوتا ينقدر فولو negative نها let's always think something صبوا نجارات بقى سبحان كل نجار بقى نستوعب لهم enjoy نجبرنا يعني خيد جزاك تصرت لني واحد تصرت شو الله تصرت كهت معادي قال ملا نبنا enjoy نجبره مسود أقوم ستروح وطرح ليكونس ولا تأو simple لو ما عندي act زجور كاس أي سوت ولا عسي موبايلك ولا عخلي موبايلك أبت غينيرة أبتي أخيدها بعليك ولا عيل حسيت steps زي قبرتي كوني يلسك موبايلي زي ولا قليلة كلام جن تايب نيرة واحد easy life صبون برجلة yes it's easy صبون دي but want أحرح ريزها كيف كخام بركاني steps كأجبر no problem so it's just the way we see things إمبارح زقات منا فولي نجار سلزو يكون سلزو يكون لكن كمين نريون إحنا so حجي نحنا بريناتنا توقات أتيرنا direct نقوله كل جزنا positive نجار سواء كان بخومي يوغا دو مديتيشن دو قدر زلنا زلوس نمنتاي فور أن إحنا نمتان بريناتنا توقات يرناس كي سعرنا ما نحنا نسعره بأنصار يزلنا زلوس so 73 خا make service an integral part of your life comes the service مهاب service comes the service بتقولي أقلقلوت اوكي سيرفيس اقلقلوت مهاب سي كم زي بارتنا هيوتنا نقبره ثانك يو ماي لاف حجة اقلقلوت مهاب سي كم زي سيمبل نقاري مثلا مش جن عابي امباكت يزولو بانصارو نعها فقار سبي زغبركا ግን فقار ሰብ ንክትኮንካ ኣክሽን ካ የድልየካ እቲ ትገብሮ ነገራት ሲ ናብኡ ክመርሐካ ኣለዎ እሱ ከዓ እንታይ እቲ ኣክሽን ትወስዶ ኣነ ኣገልግሎት ክህብ ኢልካ ማለት እዩ መጀመርታ ኣሜሪካ ምስ መፃኹ ሲ ኣብ መንገዲ ሳክት ኣሕና ኣዶኖ ኣብ ኤርትራ ገለስ ኣይ ሪመምበር እንተዳ ፅርግያታ ናትና ጊዜ ምክስታርት ዘይኮይኑስ ኣብ ደገስ እንዳኣረና ጉሓፍ ኣይንኸይድና አንለስ ከምኡ ድሰርሕ ሰራሕተኛ ተኮይኑ ገለ እየ ዝርኢ ነይረ ኦር ሜቢ ኣነ ጥራሕ ዝሪኦ ዝነበርኩ
እኸውን ክእሊ ኣብዚ ምስ መፅኹ ግን ከም ሰራሕተኛ ደይኮኑስ ጅስ በቃ ኖርማል ገይሮም ፌስታል ሒዞም ጎሓፍ ፒክ እንዳገበሩ ገለ ከዱ ገለስ ተራኾም ሰራሕተኛ ኢኩም ድሓይስ ኣንፂፎም ገለ ከዓ ምስ ደቆም ገለ ይብሉ ገለ ዲናቶም ጎሓፍ ርዮም ስዋ ከምኡ ዝገብር ሰብ ኣሎ ገሊለ ገሪምን ሰው ነይረ እዚኦም ግን ቀዲሞም ሓሲበውላ ነብሶም ሓስቡላ ነይሮም ማለት ኮ ኣገልግሎት ክህብ ደን ኣነ ኣም ዶዊንግ ዲስ ፎር ማይሰልፍ ኢሎም ነብሶም ሲ ፌቨር ገብርዋ ነይሮም ማለት እዩ ሕጂ እቲ ናይ ባሓቂ ሰርቪስ ካስ ከምዚ ፕሪስክሪፕሽን ከምዚ ትእዛዝ ዶክተር ዘልካ ከምኡ ኣይኮነ እንታይ ኣገልግሎት ክትህብ ኢኻ ሲ ከምዚ ናቹራሊ ባዕልካ ካብ ውሽጥካ ክኾን ኣለዎ ምሻሎ ንኣብነት anything ሎማ ዓንትስ maybe መኪና ዘይብሉ ሰብ ድሮፕ ክገብሮ እየ it could be family member or it could be someone or ሎማ ዓንቲ እንዳሓወይ ክውዕለ ሞ ገዛ ከፅርየ እየ just ሓገዝ ክኾኖም or ገለ ምሻሎ anything ኣገልግሎት ሲ ባዕልና ሓሲብናስ honest ዝኾነ like ቅንዕና ዘለዎ ባዕልና ሓሲብናስ ንግበር ድሕግዘና ከዓ እንታይ ኢሉ እሱ ኣነ ንዓይ ድሓገዘትንስ ኢሉ ዝፀሓፋይ how can I be of service ሎማዓንቲ ከመይ ገይረ እንታይ ኣገልግሎት ክህብ ሎማዓንቲ ኢሉ ይሓታ ነብሱ ሽዑ ከምኡ ሓታ ምስ ጀመርኩስ በቃ ብዙሕ ኣገልግሎት ይመፀኒ ከምዚ ሰርቪስ ሓሳባት ይመፀኒ ይጅምር ኢሉ ሕጂ ንሕና ካስ ኦኬ እንታይ ኣገልግሎት ክንህብ ኢልና ነብስና ንሕተታ እሞ ሽዑ ክመፀና እዩ it could be ንኣብነት ኢሉ ግዜ ባዕሉ መሓዝኻ ንገዛኻ ምዕዳም ድዩ ዓርክኻ ወይ ዝኾነ ሰብ ትፈልጦ ወይ ከዓኒ ኮፍ መበሊኻ ንዓበይቲ ሰባት ትህቦ እዚ ኣብ ባህልና መሊ እዩ ደሎ ወይ ቆልዓ ክሰግር ሪኢኻዮ መኪና ከይተሃርሞልካ ትሕግዞ ገለ ከምኡታት ምሻሎ መዓት እዩ ዘሎ ወይ ዝኾነ ነገር ጎሓፍ ረኺብካ ፅርግያ ተልዕሎ anything ሲ እቲ ሰርቪስ እቲ ኣገልግሎት ፓርት ናይ መዓልትና ክኸውን ኣለዎ ይድብል ደሎ ንኣብነት ጎሓፍ ከተውፅእ ተኮይንካ ሲ ሎማ ዓንቲ ናተይ ተርና ኣይኮነን ሕጂ ንኣብነት ሰብኣይን ሰበይት እንተኮይንካ እቲ ናትካ ናይ ገዛ ነገራት ትማቆሎ ተኮይንካ ወይ ዝኾነ እስከ ግድን ናቱ ተርና ኣይኮን ወይ ሩሜት ተለካ መዳቅስኻ ተለዉ ሼር ኮይንካ ትነብር ተኮይንካስ ጊደይ ኣይኮነን ገለ ትብል እያ ከም ሰባት ንብል እንዲና ግን እንተ ደኣ ከም መዓልታዊ ከም ሰርቪስ ኣገልግሎት ክህበ ኢልና ተሓሲብና ግን ኦኬ መሊኡ ጎሓፍ ርኦ ኣለኹ ከውፅኦ እየ ክገብራ ከምዚኣ ረሲሓላ ከፅረያ እየ ገለ ምሻሎ ከምዚ ንኣብነት ኣብ ኮፊ ሾፕ ከድካ ገለ መለ ጎሓፍ ርኢኻ ገለ ኢትስ ኦኬ ኣነ ፀራሪ ኮፍ ክብል እየ ገለ ሕጂ እዚ ሕጂ ኦቨር ዱዊንግ ከምዚ ዝኾነ ነገር ከምዚ ኤክስትሪም ትገብሮ ከለካ ፅቡቅ ኣይኮነን ግን መጠኑ ዝሓለዎ ምሻሎ ከምዚ ብፍላይ ንሰብ ክትህብ ከለካ ኣገልግሎት መጠኑ ዝሓለዎ ጌርካ ኣገልግሎት ምሃብ ማለት እዩ ሕጂ ዝነቐሹ ነገራት ዝመስል ከዓኒ ዓብዪ ከምዚ ውፅኢት ዘለዎ ሕጂ እንታይ ኢልና እታ ክትህብ ከለኻሲ ስኻ ኣገልግሎት ክትህብ ከለኻስ ተቐባላይ ሽዑ ንሽዑ ኢኻ ስኻ ኢኻ እቲ በነፊት ትቕበሎ እሱ ካ እቲ በነፊት ከንታይ እዩ ሕጂ ንሕና ደቂ ሰባት ኮይና እንታይ ንብል ክርስቶስ ከምዚ ገይረሉስ እንታይ ዳ ኦር ከምዚ ገይረሎምስ ኣይመስጉንን እንዲኦም ገለ መለ እመፀካ እዩ ሓሳባት እስኻ ግን ኮነ ኢልካ እዚኣ ኣገልግሎት ዝህባ ዘሎ ኮ ኢልካ ተሓሲብካ ኣገልግሎት ሂበ ፎር ናቲንግ ከይትፀበኹ ከማን ኢሉ እዚኣ ቻፕተር ንሓደ ሰብ ክትገብረሉ ከለካስ ኣይቱም ገሮ ኸማኒ በቃ ስቕ ኢልካ ግበሮ ትፅቡቕ ነገር ሞ ኢሉ ሽዑ እታ ሪዋርድ ራይድ ወይ ኣስተውዕለላ ሞኒ በቃ ጥዑም ፅቡቕ ክስማዓካ እዩ ከምዚ ምሻሎ ደስ ዝብለካ ከምዚ እንታይነትካ ከምኡ ዓይነት ሰብ ከምዃንካ ስለትብል ብነፍስካ ኩርዕ ትብል ምሻሎ እዚኣስ ኣይድድል ኣነ ነፍሰይ ኣገልግሎት ክህብ ስለ ዘለኹ እኳ እየ ኢልካ ኣገልግሎት ክትህብ ከለካ ብዘይ ከይረኸብካላ ወላ ሓንቲ በቃ እታ ንዓኻ ሳቲስፋክሽን ትስማዕካስ ንስኻ ኢኻ ቀንዲ ተበላፂ ዝብል ዘሎ ሶ ኣይንረስዕ ሰርቪስ ንዝኻኸረ ፅቡቕቲ ገይርና ኣሎ ኣብ 74 ከዓ ሎማዓንቲ ተናፋፊቕና ስለ ዝነበርና ናይ ቡክና 2 ቻፕተር ጌርና ሽዑ ማይክ ከፍተ ብኸመይ ኣንዊሐዮ በቃ ከምዚ
it's just we have كم زنافق نيقنينا تمرتي እንታይ ኢሉ 74 ካ do a favor and don't ask for or expect a return. Actually, this is similar to the same تيا service محب مالتك. نحن سبسب favor جبره دمو شعوس return يتتصبه. يزولان زول همزي زخانة خاوسي قبل زخانة نجرس يتتصبه. معناتوس تردينا كي تردينا سي نتصبه سلو زخانة. مسجانا نتصبه or the same سب كجبرلنا نتصبه ويزخانة نجرس لنا نتصبس جن انت لا كابكم جن أو خلنا جسقينا نهبا مالتي favor كنجبرلنا لنا we just do it. So زخانة صبوق كنجبر كلنا سي نسبسي تاسمعيتنا نستوعب لها. نحنا صبوق سلا تسمعنا نحنا عنا قند تبلزتي نايزي أفتح كايدو مش دك سوات نحنا كل جزء لوطي أور كابسة بزخانة نجار نتصبه لينا نجبر كناسي كم زي return نتصبه حجي نايزي أفتح كأن تايلو أستوعب لها إخامو زخانة نجار كتب كلخس أو تتصبيخا return تتصبيخس أسابيلكا نتا ريتيرن تصبخا أنا زي ريتيرن يكون كنت لي عيلكا ديسميس تقبرانة تا حساب تي عمالتي شعو بأنصارو شعو تا حساب سلا الجسكا زلها تي طعم سمعيتك سمعكاي حجي انت ريتيرن تصبخا خاب تسبقن نت بتريترني خاتحاسب زلها انت لا هم تجروا لا لي يبللي ما عاد يزولوا لا انت لا ولا شلالي لهم انا يتأمتني اي بلني اي مسجنه قال ملا كم وقت بس عس سخاستايسك تتصبط يدجر كاز نبركاسي بو وقت حسب سبك خاي استمقر كاتاري وارد خي وسل كاتاي سو حجتا ازيا اقول قلوت تبع الخاري وارد توسل تسرح تخف لو على خدو مستخف لو على انا مسخه مالتي which is بيلا كاب سب صباي تحكي عبسل كاسبتين بعلها تهبات وين كاغن حقوس إلكا جيران دابلكا حقوس إلكا تخيق مالتي so زي أنتي كاب زي أستوعيلة نبع علي أن استوعيلة لا زي فلنا جرسي التحسب ريتيرن متصباي كاب سبسي نتي نحنا نرخبو كاو تصبقسي يعكتو خمز نبرة You're أستوعيلة coming at 1 o'clock. هجس أستوعيلة لاني نيبا لاني بحكي بقى عكتنا أزلا like إن شاء الله instead of أنا تمي إذا مسؤول كسبي قال عينتي بقى قال لي نخين حقوسي just بريتيرن نتحسب جن زغب الكله الصوم قبلاله doesn't mean جن زخونة نجار over do هنگ over يبنا أين رسالة over do زخونة نجار نفسها neglect تجارك ناتكا priority قال ملتا كله neglect تجارك بحدا نجار focus تجارك ترى أي تحقوسنا ما تدخل قنط اوكي قبو كحت قبر لك جن balance دخونها أقول بولات كان مالتي number 75 which is my last مالتي think of problems as potential teachers نتهم شجراتي كم ممهر رأيهم يزلنا زلو دك سوات كلات ناس نسمع معلو نجار يلو كلهم شجراتي تسترس بهيوتنا زلوس بسنك شجرات زقات مني بقى همز مشالو whatever زلنا شجر اسو يسترس زخننا جان يلو another stress كنت هيخون شو نتس أقاطي مزولو problem نحنا كم problem يلنا ستريس كنقبرو لغنا this is another صقا كم تعنتو ينبلو نبرنا التشجر زقات أما كاريكونس الترأيها خانات كاخا التشجر زلكا بتعمى قداسي سو كلتا problem يغير له مالتي حانتز نبرس كلتا problem يغير له مالتي حجت problems كايلو سايز سالو عابل لوني اشتيالو يفعل إلو كلاتنا نناتنا إن استفعل عليه كستي يخو علنا تساقامات مالتي جن صبوق نقارو إلو problems تساقامات هبيوتنا part ناي هيوتنا يو بك ألو كل جزء ألو so نتون part هيوتنا مخانو زي ترفو instead of كم شجر مرأي تاي كم هاركاب زي أخي
ممهران حمش يونيفرسيتي كفيل كا قال ملا باتشلر ديجري ماسترز قال ملا واي نوت هو هيتس كومش قل ممهران كمروخا زعمتا تيبكا قمتا زي أقل بعلاستا هيوتسي كم ممهر تغير كاك problems تزقات مانا تزقات مما كندي ممهران اللو مالتي every single day once نتي problems لنا نتي تزقامات سي كم ممهر كتريو خلاص لكع كم تصعنات كابز منكب كاز ودلت لكع كومي إلنا ن problem سي سقع حجس نحسب مويل زغانا شقراب حجز لنا تسقم anything نحسب اللامو شعو بخمي نري نيرنا نرأيامو يلو شعوها نتا تسقم واي زي أخا خمزي آينا مليسنا ندا حسبنا ندا تجأنقنا نابلنا شقر دينا نوسخلا ولاس أوكي أم مليسنا كاب شقر نوسخلا تا the same problem يلو نعاس اسكا خبزي أنتي كمهارة خير you know what زيك تحلف ندا نابنت let's say أم مس حدا سبت جراج خالخ أنا بل or دحني لقح لك عابد لقح لك أنا بل تلقح one day تكفلها تحل فيها إن شاء الله جن السها شعو أوكي كابزي أنتي تماهيرة إلكات بممهر النخ تريها لها كابش إنك أتزنمرت أنتي تخوم أوكي next time إذن كجبر علني شعو مس حالف كياسي انقع حالف كوا أخا خمان تبلا مهناتوس الساعة زي جبرس بجد ده عباي كوينا مسألة إني رايحة تبي so حجز نتخلو problems ذكرنا زلنا problems نحسبه المتسجمات كلها نازلنا شعو أوكي كابزي أنت يمهر كم تسجم أين رأيه خمس زي فتح أوي جلزي أمس تفتحت كحوجوسي جلسك أوكي كابزي أنت يمهر شعو سقعتها سرحلا سقعتها تحلف نتا situation كا أقعد ما تكاز لحجي هو سقا keep working on it مشالو نختم حيشة قال مايند ناتكا او ات برين ناتكا تحساسبها ناو مره انفولف تقبرو بانصارو انفولف تقبرو منتا انفولف تقبرو بكرياتيف واي كمي جرا كابزي غداي وص انتاي كغبرالني انتاي كمهارالو كابزي تاي تمهيرو زلو سوزا نيكست تايم مثلا ذا سيم كيدغ إلنا نرأيومو شعو نسترس جزا عين هبوني نازلنا سو بتنقبرو زلنا تا سيتويشن كتكيرا أنحنا بأنصارو تماهرنا خاغاخن كيدينا مالتي حجس ت problem تصقم زنبرس blessing دارن غيو لنا مالتي نتي نمهار نتي تصقمات إلنا نحاسبو زلنا كونيلنا بممهرنا كنريو خلنا سي automatically they just disappear كم problem زي كونس كم ممهر سلوز كونس نفخ سلالنا نفسنا مالتي ده مزحفك it's all about don't sweat the small stuff أبيلكا ولا نتعب نجرس نحنا سلون نقورو دلنا تعب نجرسي نتي عاب نجر كماس نيشين خنك إيرو مثلا نشعو نيشي كيرنا خاني بيلكا هابنا مخنياتو ناي بحق seriously whatever شجر زقات منا أنا إحنا خنكابودو كلنا اتناي بحقي كال نجر something بقى كم زمشال عاب نجر كال نجر الله نحنا زي نخولو من الوا problem زي مسألة وزلو سو حجنتنا نازلو شجرات اوكي نمهار لسكا إلنا نحنا قلنا always work on كنا محيش شو تما حيشنا كحل في جيزة حل في محلها في أي تلفوني it's just كمي جرنا نحنا قلنا إن حالفنا يقولنا إن شاء الله هو كتحمط الناس يبلا بأنصاره نحنا ينخنا ما أنزل لنا إما so thank you everyone لما عندي آه جيزة وربوسيتنا لنا but mic is open so yeah what are you تهينا everyone order كتعملنا مثلا thank you for all the hearts uh, thank you you're welcome Sabi um, yeah chat حجي زنب بقول yeah so Tanya nice to see you
Nice to see you. Hi. Hi, Tahina. Wow, outdoor pink. Outdoor. I'm on the balcony in the كمي كأنهم كمي كأنها Tahina. صبوا زبير مسجن صبوا أملاخي مسجن كل اللي عندي خصم هاري جنسي أنا أفتن يوغا مديتيشن سي أقدس تخوينني نسمعني ببودا متأم بهند قال مالا نديو مبزحت جزيف تفار إيست نديو خمسة زلا موجن زيلكا زودا أيقونن مالسي ما quiet in your mind مالت تي meditation كون كلنا أمورنا يحنقول ناي منفساونت كا quiet مقبار تي يوغا أكلاو نفسها أكم مقبار stretch قبر كلاس بملئت أتفاتا تحت نفسها مو نتبحي تديو كم الكات أني تبو إخات أني سلازيز بخوم عينة راح بهاي مانو ديكورس بخوم خم كالتشر تاريخها as you أقداسي كوينو ينعيد سمع متى ما أقداس كوينو يسمعني مهناتو you can feel it أم نفس خاص لسمعك بحمو مرها خاص لسمعك مالتي كاله أبتا أنت أتبنيرا do something for people قالت بل أبتا أصل لا تأصلي مقانا رسي عمبري كابتي وهابايسي كابتي تقبلايسي توهابايو زيادة تقاز اللو قالت النقر الله أنا خايس سبه لله حانت نقر صبغت تغير كاس حانت لك كن داعي كونت كن سلسي عاد متسكا بخالق مقدي بتسبت دايركت تكوني بلانقم بخالق مقدي كوميلي إز متسكا سو ناي بحق إيه تايد بحق تردعني عمالتي إيه تايد بحق سيرفيس مها بسنديو نشتي نقر نما قد خاكوين نشتي نقر ولا سلام زيت بلو نركسب سلام كما يوعل كاغي لختبلو ولا بجروسري خيد كان نتاخسايسا سلام كتبلا كاي تصبين نسخا سلام تبلا انت تغاغي خيلكا تحاسبكا عطيمت اتاي كيفلكا ارتا تحتلو نقراتنا بسلام تملسوم so small thing like that نتسمع تتصبقلو نعخخا معلتها تتصبق حجي تصبق نقر كونسبت انتاي تصبق كتقبر كلها تصبق هتحاسب لها تصبق محسابك انا خاي تصبق مهاتو يعرف النيجاتيفيتي وتي خلخا مالتيو انتاي نيرو تخلقا بس انا well I guess it's certainly important to be happy where you are yeah be happy where you are نحجي كمان يلونا نيرو كال كنمزي مهناتو نخد حقوس بوتا يكون عند ديكا بوتا خد كيري بالكان نخد حقوس ገንዘብك بس حكاي يقولوا نخد حقوس ገንዘብ مهناتو زي حقوس سبسي ولا بليونر كوين مليونر كوين احقوسني اتدخا ولا حد زي بلو خاي حقوسي ابسمرا كوين سبي حقوسي اب امريكا كوين سبي حقوسي so it's from inside out كوشتها يتحقوس كمص زخلمو just be happy نزخونه ነገር አጋጢሙስ لو ما عدت تحقوس لو من انت زي تحقوس كاب نيجاتيفيتي تاعتها خا نصبحونكم غيركا معلتها تبلاش وصل زخونكا so yeah قبل حجي سكرك انت خوينو how are the people in California يلو حتيتوس how are the people in Washington يلو خاص أبز تبوتاس ولا حنت لو تاي قبرني I remember that one if you remember yeah how are the people in Washington يلو حجي you just be happy سخاكوا خم تزبلك يو كويسة مارقولي decide يا خاكوت قبر بس إذا أنا عينه إذا حما تزاري بلونه نعم أنا سوح ما أصل تزارب أنا حما يوعلني إذا أنا قرب أقعد إيمان لا دي هو كابزي أخ مهارة لكن all of this كان قحتت لي كاي بعد you have to be very very conscious بس كم استزمت أدخل أحد أوك حدا مصر وحرق كتوعلي وحنت نجار أقعد إيمات كمس أقعد إيمات كتوعلي تعزمت أزل لا نجاتيف نجار تصبوا كتم تصم خنا ذكري حجت نجار دل دي أبو دحري حنتي قالت نيرو حدا سبعي سبع رايو مويتو وصديو قالوا يروس بعراي مويتو نيلو تاخدون تخسايك أسوا عندي تصبوا دي حما تولس عندي تصبوا دي حما نات شعوب بعراي سلازي بلو محرسي فرس كم زلوا فليت فرس كحرس جميرو فرس كأجل جيرو أدين رفض الدين نتفرس حدا نقدر نتودو هريمو محجزة حما يتولس نونا عندي حما دي صبوا عيفلت أنيلو جن بسانك تودو استهرملو كابنا يوجد درافت مكبر دحين تقول عملتي سو كل سب نوجد خير كله إذا كان أجرو تهاري متباهلو أبجوز وخفيلو سلازي تا نيجاتيف نجر تا أجرو تسبر اللام مخنيات نعون خمت نزمت أزلو تقيماتو مالتي سلازي anything that comes نتصبق حيزو خمت سلازي خل يتصبق تقبل له دحار بعد خايخة نجرت تقبرنا بحكي انتهي بلو بس مرة نقوه مدريس عقرقرني معلتها يتبالاش ولي اندحر نقوه جميركم لو معلت حما خاطو علقالي نو
اندحر قيركا نسخاتا mental attitude نتانا مجمري حماق زنبرت دحراي قلنا بصبوق لوقت خلي أسبع لا بيوت كنت قبرو نقد ناي بحكي مناتو أنا اسمه راخو لخصي حنتو أوفيس أبتو مونتا زي تقبلوا مني ملت معلت خم أوعل نيره مخنياتو أنا حريق يزوع زلو تنغاتي بتحي يزوع زلو دحار قنا نبي بز نجار زي مستردعكو نايتانا مجمري حماق معلتي حماق أوفيس I said no زيادة حنا زيادة راح حزان نجرزيا كاب حجنيو كم إيه مالتها يكون المسؤولكو نجارات كل وقت جميل really أبي وقت كم رأيه it does make a difference مالتي thank you سمار قالي الكي أخو كله كبل سلسلة اللي نمسا خي سمعنا تساينا ديكو I know إنه واحد لازم كهاتا شعو حسابك خطا أوفيس مسوت أخا دي ولا زغنا قاتي مكاسي السخاخة شعو أقاتي ما لمش لسي 5 minute وسيدانا بسا تا 5 minute كنا بتا 5 minute ديها خطو قارص أتدلي ولا دحانسك دقاق اسكمل الله اسك كاون دحارقن ملو معالتي حيسكا يختو توعل ديها ولا أي توعلنس it's up to you ناتكا decision خونا لو ماتي شعو that's why accountability مهاناتك حلافنة مسكامسي تصبو نقرو ازي إن شاء الله እታ ዘጋጠመትካ ተሓሪቕካ ዘለኻ ግን ንስኻ ትጋጢምካ ዘሎ ጋጢምካ እንዲ ዘሎ እቲ ስኻ ሓሪቕካ ሒዝካዮ ትሕርቃን ክትውዕል ገለ ግን ናትካ ውሳኔ ይኾን ኣሎ ሽዑ ማለት እዩ ስኻ ግን ኦኬ ይኖዋ ከምዚ ኣጋጢሙ ድሓኒ ኣነ እዚኣን ክገብረላ እየ ፅባሕ ድሓን ከይደኻ ብንግኡ መፅአ ካልእ ወላ ሰብ ረኺበ ደይ ወላ ገለ ደይ ክብል እየ ገለ ኢልካ ትገድፎ then you move on ካብቲ ክስታይ እንታይ ዲኻ ትሕርቃን ትገለሲ መሊሱ ክስታይ ይገብረካ ነቲ ክሬቲቭ ንኸይትኸውን ሲ يبلكا نت سولوشن غي تمصي عقتك اتي انرجي خاصه مهر منالوات ابزي قرب تطلع الله في دوماين انا حق اسلا زخونت انا سلا الصراح كلها ماتي ابس مرا ساعه شوعه تسرح جمر اوفيسات كله خفوتي ساعه شوعه خيتكم حدا اوفيس نو انت يلو مننا عايز نبركم مالتي نو انت يلو مني مليت معلتكم اوعى حجي تاخذ الجميل انا وا نحر حسابني او يلو مخا غزا خاطر مليسكا كوفتبل قال مو شعس دحرايغن اي ريد زيتات مسنبوكو انا زي بوزيتيف ثينكينج نيجاتيف ثينكينج قال نو مسبلوني نو نزيات راح غزاي زملس يبلين تحنتي تي نيجاتيف سي يوطو مسا غدايتيا راح يوطو زغار ماكي it always works all the time ولا حجي فتنو it works all the time ندحر نو الكبتانو الكي نو خوينا توعد that's why ديتات بنوغو يتجمرني بنوغو ازقل عزبخي ندي رومايكم ندي جميرني بوغحتا بحت ندي جميرني قال all of this it's not because all عبخيو it's because تادي كابو عمر از الذي يوصل تحركات مع حالتات على شيء وعد انبرشعو اي قلعاي ولا حدا قالت لا ولا حد مع حالتها يبلا شيء الذي I think زي انا تشالنج خبكني كلهم فتنوا it does work يسرحي thank you ايوه حكي تبغى تشالنج هنا زخنا نقر ولا تشجر ولا تجلسي كم problems نبره كم ممهر تاريخايو جلس بقى دحري ندفق سركا خير بقى خلو انت دعوي أنس بقى زد أخمي جرا خولي زد too much تيل كخه مالي ساعات أزنرت عقل نايت أشجر كندزي أزنرت كندزي عتغص كم عتو قلنا حد كم زبل كيوت هينا قداسي إنه حد مرتي عبيت consciousness اللي بدامي أبي هينا زابي دي خيت عتصورنا you look so beautiful بزا بينك خمز greener قال enjoy قبل الله بحريقي thank you هاي طبقة كمي كأني خنت هاي شكور كتصبغ خن كزلقي you distracted me مركعكن مركني كنا أنا تكنس خنت تصبغ عنده you look beautiful thank you my dear يا دحري خد أسب الزارب كوينو أنا كصغير لك كوي خبلاش زارب هذا سمارينو أبي you look beautiful as always نابقناكم yes طعمنا أنا كان oh my goodness ويلم دخ خف بطعمي بقى بطعمي نافقنا كل يلا زقود لك هون سمعك مش أو بطعمي وا عبنا قرن بربودي لنا زقودي لنا زقودي لنا يا كغلط البلاخي حزكن أبتا كم زبل كود حرص هاي قرب كبس خنبر ولا حنت زبحري لهم كل وسيلاتي أبتا be happy where you are نايبة حكي نسخة أخذ لخدك خيدك كم تصحي زبلتها سي أبدي أخوينا ندحرك حقوس كوينا هواي خيدة ولا حدا نقرأك يعني حقوسي of course beautiful بي وقال ما لقلقن
اندحر واحد لنحر كان على نخان حزي مساك خيد all the way كل جذب كفيلة مالتي سو اندحر كي الكاس كم تاخذ بلاد أنا حكت let it go بقى ده طريف هذا لس لمن تايرون زجبر الكاسي بقى زي أخوينا أخمل سايك إلني so let's move on الكاس كم براكتيس جبر كوينة حجي so بتعم خاي حق زكاة مالتي so تصبو أبتي remember that you become what you practice most هو تمسسالت كوينة تسمعني أبدا quite the mind دخاني I don't know it's hard to do نعي سمهارين إيش حجزني يمت حسابات overthinking يقبر بقى كحسبه زي ده ولا ولا حسبت زي بالليل قال حساب ما تقني it's really hard to do نعي هم بقى مش عارفه sometimes كم زي زبالكيو overthinking عند زي قبر كاس كم زي بقى هم أضغون كا ويك أقل نجر زقول لك أقل خوين يسمعك جن actually it's good مش جن خوين يسمعنا the same thing نعيك خوين يسمعنا بقى I'm missing something كنت تفلتني I always run مش هلو حجي نت إذا لخو person جد بقى upside down كالق سبي أخوي نازل لا مالتي أبي حجي كل ما مدرس it takes time بزح improve جيرن ديجن still I have a long way to go أبدأنا يوغا oh my goodness yeah yoga Pilates thanks to you I'm enjoying it I love it I wish everybody could take it I don't know بتعمل حجزني بتعملي في طبو انتي بحال make service over زي 7 موركس دار ولا دليل نوركم أب حادث انتي سميعسي حجة أنا نعخسهم حرسي you look beautiful shirt تجير كل خي سمهاري you smart you مش عارلو كل نجار تطبق أخي مالتي inside out طبقت حجة خبوخ لك خلو انتي سمع كلنا أخي that's the truth قني حتى كخلو انتي سمع كله أقص بقى the same thing أنا عايز ملتني هو نعايك أخي قرمكي هم أقول لك خلو نعايز السيم حقوس نعاخذ تسمعكي نعايز ملتني the same نجر ما نجر كزارب كله خو بتعب خخاء the same thing أنا باي ما energy نامز ما نجر دا إزمة أنا نعيكها حجي بتعمي بقى كن مهارو زلنا نجر كلايكا بلب أمينها كن قبله مش وي أنا دا وريدني ويش أنا دا أخن زي قال زي كونه بقى beautiful تيلكس أنا I mean it I'm not lying why would I lie you're beautiful to me especially وش تخص لازم فلتو انتي تحستو على كس لازم فلتو أنا يلبي يعني طبقت زبلك زلهم نايدق خط راح يكون كنت بزلهم كل لاين وش تخي هجي نعيك أخو ميز سمع عن نعيك أبكى تسيلوني أخو مزبلك تناتك حقوسي نبا يرفلكت زقبر جي زي ماركن اللي ما مدو تسبلني 74 زي again زي حداش أبي تم حياة إن شاء الله وزحك زي 100% خلك نيجن هجي أنا طبق فوتي مقلات فوتي منقار فوتي مش عارلو لك قبل بيزلوسي يزاربو سبيشال طبق تخوينو مالتي دي بتفوتر يزي بزخونه زمص اخوي يكونن ام بوزيتيف عينت سبي قالو هل اي طبق فوتو طبق هذا حجي نادي انت يتقم على اكسبكتيشن على نتقم نيروني ግን نيروني مبالحشني expectation see it hurts I كله تقم زي expectation expect هنقبر كل الناس بزي تثبيت اللي حرقرنا يساس بس بقى حجي قال أنا قرقر الكس thank you زي بالكني لحرق why thank you زي بدأت النسموسي why thank you زي بدأتني why كان زي بدأتني أنا سبت زقبر كود راح بحق وسالني I don't care what you do نعيد thank you بالني عيد بالناس it doesn't change anything أنا سي بزي expectation بزي تثبيت كمل لسان خن زي باللي يرخب برلني قبر خلص
الجزيئة ناي بحق فوسي خوينا رخيبة يا مالتي نعيسي سلت حقوس هنطرح قبل لني كابا خدمة أوت كام I don't care so الجزيئة still بزح كسر حلا لأن جن بزح كا improve كأجيرة مالتي يا 75 يا الجزيئة عباي نجرة سمويه ما حنصاب زحلفنا يا جزيئة زيئة بزح نجرة تمحير الله أنا عايسي كبيت جزء نيروني زحدة عمت كبيت نيرو أبي ودي بتعمل كبيت جن حج خري أخو اللي خو جن ممهر كوين مزيني مالتي تمهير له بزح عبيني نفسي كغير كيرني نعيك أخريعة جميرة أبي سكريعة جميرة نفسي كفتش نفسي قال خندي بلايم كال سب ترح أنا عيد خوينا سي نخال سب راح نسوم راح صغير بدلني صغير خمسة كان كم نبال نعيون كريعة حقي زني مالتي so ننا بسيري إيه تشجر كأني تريروني مهروني بقى تمهروا له حالي فهم عليتي حجي زي أنا يبحق سيد أجمعت نخمط ونخلوسي حجي تايك بالجميرة ولا نيش تيخون ولا عبخون وكان دي أخوي ناس هو إجزابير أنت خمهرن مثل الزليو تايك خمس الزليو قال أنا جرسي على اللخم مالتي قال أنا جر كماتي مالتي لحجي نابس بقي يغيرونتي زمت زخونة تشالنج دي وقال دي زخونة ولا أنا إيش تينا جرخون نابكم كغيرو جميرة مهارو جميرة مالتي yeah that's all I have thank you طبقات بتعملنا في غكن thank you بزي خن طعمي بلوطاتي خن كلاتكن thank you شكرا ناسات طعمي إذا فتوكن كأ أي كمان أنا أبي إحنا ولا مرة نفتوك أنا نفتوك أبينا تماري هي ما تأخذ كالوتسي إذا أبي اختبار لا تصنحت حدا نجر سب جيرلوسي at least thank you تزيبلنس thank you سلامتي زيبلن كلنا عندنا كل سب منديو أتي acknowledge أي جبرون كويت نجرسي حدا جزء غير كلون دحر thank you زيبلك أستايت جبر ن أي تردد أنت يا خوينا أنت هذا اللي خوينو أي فلت أنت خوينو قال تبلا له جزء حجانا بس أنت أتحزات أنا همسلكي بون دحر أنت خمس مرات أنت أخذ لك تعبون تعم قدر لك وش تدي كونه حفتي حدا معلتي بون قال يا إلى وتوديا أي فلت أنا خا أنا بس ما هو أقول له خلا إجزاء لا تنسوا تخون كده أقول له تقول بس تعم كتب لني لاني حدي هم عينات كويني راعي دردانه أمزي أنت خيل كاجن تتقبل له زلخات of course قال لي أخونا نزي برتعي تتقبل له زلخات سبجن نخت قبل له الكاديخا كبلك تنكي خبلك أيقونة ስለዚህ ኮነ ምልም ማዱ እዩ ዝኮነ ነገር ሲ ምልም ማዱ እዩ ማለት እቲ ዝመስለና እኔ እምበር is everybody's problem ናይ አቢ ጥራሕ አይኮነን problem እቲ ሜዲቴሽን ከአና 10 ዓመት እዩ አቢኒ my mind is so active it would not I'm telling you meditation كلخص بزياده active كون تحنقول يمليسو بخوم اش درد حرغن guided meditation مشالو vision لاكي ان زبال guided meditation بعلو guide زغبركا بقوم تلاماميدك يحيش حجي خليهم كا كندز قصر كم زغيركا جمر سغعمي توصر كميت جمر قال زبلولو باناي بعد هوزي سيلفا قال حجي بقوم غيركا تبلون بري امروس سئلي ودحنبب I know قبل عليه thank you I know بقوم اللي دا za meditation سي كمزي تا purpose نسق ስለዝኾነት اوكي نسق ተኾይና then ፀገም የለን why don't I redirect ኢላ ምሻሎ ናተይ ሽዑ ኣነ ሕጂ እዚኣ ከምዚ ኣውፅየ በቃ ምሻሎ በቃ redirect ጌርካስ ብፅቡቅ እስከዝሓት ምክንያቱ እቲ ምሕሳብ እቲ ሓንጎልካ ጠጦ እምበል ኣይፈቱን እንዲ ፀገም ጠጦ ኣይትበል ሓነይስከ ግን ፅቡቅ ሕሰብ ምሻሎ ዝወሉ ፅቡቅ ዘለና ሲ معاسك خن حاسب ولينها إن زاني أبزبل كان كمان أنت ري حاسب سنه حدا جيزس أب ولا خمس مش قدم تاي جبر نيرة كم زي زخانة سبت عادي منا
بقى قدن بقى أحط كحرس والني قال ملا بقى مرة بسكفتاس كم زمشالو سؤال كازغير كوين يسمعني بقى دن دحرايقن كم زبرنا أوت قبرن جميرو مشالو كم زي سب سؤالو خخيد قال ريو قال مشوا كلها حين دينا راي كمي مش شو أنا ساعات قال تحلف قال مش بحرايقن شعو انتايله intention بمجمورتو كم زي اوكي انا زي حاجة زي act of service يزقبر زولهو أنا أقول قلوتي يذهب زولهو إلى ترى حسيبيا يكبر سباي كجبسنني أنا تأقول قلوتي تسعة ريخ خيدي أنت دا أقول قلوت بتاس كفتا وايد حاني زخل مسكنيت من كتصرار يلا قالت راح إلى تحسيبا قل نتن كاروت كاوات سيلان خرال وايد متنا له جي دريد لي كاشعتي أقول قلوت زنبرة سيتأفح حج ممزحتو يزنا بكم قيمتا قل زبسحناها because the intention before that نقبروسي أي فرقنا سوينا نقبرو سبنعنا كم زباب صحني أو كم زباب غير اللي قلمش سوينا هندف فينا شو حرايدنا نقبل كي تردنا لأن شعو باوندريناتنا 9% ناتنا كروس رز قبرنا كم زنسأل عن حرق شعو نقيم نتسبك أي مسجننا يسوع على بس هاجم انت دا أو زي اسكا كون إلى act of service إلى تحسي باجن act of service ذلات النجيزة كندمنتها فرق ساعات لاتني دحان كفرق ساعات ما يحلفني الساقن جيرة خيدي تيلك شعور نفس خيط وتصعنا لها نتسبك أقول قلت كاهيب كخاصة خيد لها ساتسفايد من كات خيد كنتا يلا مفرا يلا قال يلا مالتي so ما يوحك beautiful beings أهينا hi bright أبره الناس كبرايت Hi everyone. Hi Samhar. تحندو. hi bright شكرا دحان أنيها قلات طبق نايلو ما أنت بتاع دس زبل لساني كله طبق غير كتانتين كلنا in every chapter سي بك مش كله يتحزون يرمس نفسي وي بتزحلف كايو وي حج سلخ يا خناتات so thank you Samhar بتاع أنا طبق غير قال إسكيو أنا كن أكلت نت بتاع أتوكل هزار بدري له مجمرة ذا 69 chapter 69 be happy where you are حجي يا كم تزبلونس ولا سون زقلت كل الناس كل جزيتها هابينسي كيد كتركب مثلنا وي أب مودعتني حدا نجر مثلنا كمان أنا بزح حساب سلهم عين تتحسس بازلوسي كابي إنا متينا لحسب حدا جزي وي تخد عب خد لخد سمعوا ستوريز ديو مش كم ديرم ده حرت حق سم نبيرم قال وي happily ever after كابز خانه أنا كده متيز بهالطريقة يا أم مودعتها تحق سم نبيرم حجي دايما زكاة تحق سب حد كيد كتركب مثلك جين دحراي دعوها نتخلخ جين رد أكلك معرة تتنبره هو تحجوس كبع على خاطرها بهم زلك أكل النبرو زلنا يخون تاتكاس حجوس هلا حما نقرأ طبق نقرأ هجي تمالي حانت متحف نبوك بتاع متبقتي فيرس ناي قرآن رخيبس ما بحق مزاح جنزارة بازلنا خا ألاينس لا تقبر شيرك قبر عدلي إذا فيرس 94 I mean chapter 94 verse 5 نجا أنت أتبل verily with hardship comes ease هجيس مستك تنكر كناتاتي مع ريوس أتي قليلون قالوا هجي أنا كنت مستنير دحرت كبيرتي دحرك متي دحريو تقليل هوت ويت دعم هوت كم ممكن يكون مع أتي كبير كناتات مع ريوخا طبق قالوا هجي نين نريو إنا نحنا كم بزاز يحكي زي 5 سبات نت نيجاتيف سلبوزو إحنا استبهلالو نتطبق كنريو نخلينا بين كل جزء ذا هوتنا ما perfectly good أيكونتن perfectly bad كأيكونتن مع ريا لكن تيوست مع ريز خير راح كل جزء تحققنا ندارنا نخرف لنا أنت هالإيته هذا بي of service كأني بتاع أمي فتية مهنيته أنا نبعد كم سبسي مجمرة نبزي عدد مطلع نفس الدزوات خلص أنت يستبهله إتهم أنا نبعلي بزخون شجرني رجل إتهم ما كوابي زنبرو سبات إتهم of service زخون نتي أبكم معينة تكون تعزلوا سب سي كندمنتاي هو تزرقله سلازة حجزوا وي دحان دي خاص لازبلوا وي زدليو حجزات لازجبروا تحجبوا inspired كوين أنا نبعلي سي أوكي أنا I want to be of service to people ناتي كم purpose أبي واسدي أخ حزال لأني لحسيبة مالتي حاجة شعبت جزيتي جينا أبيدي والحدا نقريب الليل زخانة حدا مينتور نيرو حاتي تنيسي لكن تاخد كنت اللي قالت أنا سبك حق زي بقى اللي قال لي ولا تخمهر الزل عودس نسب زي حق زكهونا اللي هو حاجة شعور سنتي لما خيروني أوكي نورا مون دحر دقا نسبات كتحجزوا هاي كسي أولا خملي كدي لسه إلى نمبر سبات جزاخي ختب لعي ويدرار كتعد متخنكس قدمت أولا ختمل إدي ولا تروح أولا أختقرب لهم قليلوني
of course نسب كزوعت هونس بمطاولة مد بخقربوا لني قليلو أنت اللي ما بقى مفوكس on your life موني قدمت أولى خملي شو عن سبات كتكون تخيلي أخي قليلون حج أنا تها مخري literally وسيدة خمسة مثلا يور أو حالنا قلت بقى حمو شو عن سب كتأكمي قل not necessarily like in everyday see little acts of بقى of service تخن قبرهم نخيل الجزء أف من قد دخلوا خسترد أنه مالت جينا تزدله هو أي بتصحكون له أب من قد إذا له جن واينة تخسب عبز بتصحز صبي ما نعرف نقرات نكون نخيل عندنا of service to people anything كم جسر حاجة تبليو أنا أحكي ولا تقو حتى حساب لا سب كده كمان تحجزن كالغس that's being of service أجسام استردات النشع على زدقة جماد وعلى طولت نتابل I think تفلتات هون ويتفلتات هون اللهم استعملني ولا تستبدلني انتي مالتها بتقرني تتأكملي نربط تتأكملي أي تغيرني حاج مزنا يزز بلح من قريب it's always about intention مهانوسي نسونا أبقى قريت وان تايلو how can I be of service نقوه تسيس كومي يزبط that's why شو عب من قد خاطرك بها that's the things that you can be of service so yeah that's very meaningful مهاتوس أنا زرد أنهم زو كلها نحن في ترك الناس to be of service to each other كلها ناس كنت تقاغي من أبزع على ما أبزع مترزل لنا حج السوق صاب زهانا ها كل جزء قول يحكي نبلا لنا من الخبانة حاجة زدل عند حد أتي intention جرنا يوها ربونا من قدنا يمسألنا يتكم كن حق زون خلاص بني شيء وكن بعبي so yeah these are my thoughts yeah that's very very beautiful bright and نايبحك انتي تا ولا نيش اللي تهونسي ترغبا أخا بقى somehow ألا مشالله ولا زانيش اللي نقر عنتو يكون صحينا الكاميرا ولا smile نسبدع ولا elevator كتحز دع ألا جن التي intention جيركا كتجبرو خلها بقى more كستايلو مشالله more مقارتن بقى نايب حق خايبة صحله مالتي تي زدلا خيو نقر مالتي مشالله so yeah thank you عندك guys intention ده كم أنا زغنا نقص نحط عنات كintention at the right place سلوسي كتستقبلوا لي أخا كمان ولا تتجبروا تفلتي أخا هذا جزء رأتي intention زي اللي ولا من قد خمسي كمان كتريد خيلني ها yeah so it's all about intention كمان نايب حقي ولا even intention جيركات أني كانت دا زي جبر كات أنيكا كال سب كم زي أبغى جبر لي تيلكا وخاب زي كوز دلين دي قال لك أخذ تحسب وي ممكن أيام تخانس أنيكا ويكا أي تقدر سلام سلوزمنكا ترى بعلى حاسيب كاجل أنس كم زي آلات النمو زي أكونتريبيت كجبري بقى بدنا نتكعب مثلا إن شاء الله إن كم تزولك يا خاب عالمك كلنا ننا له contribution نجبره إن شاء الله أنا نبي أن فيديو خفنا أنا نسهينا نلنامش أنا contribute زجورن سهينا completely different أنا سهينا تجبره كلني سهينا أنا تجبرنا كم زي إن شاء الله ننا بقى كم زي كنبلو زي جبا إن شاء الله راح كنفتش على نتهيئ نحن نجبره بقى لك عملتي just حنتقم اللي تازولك يا أخي حجنا عم نسمع عن نفسه خيط وتصير sometimes because we get carried away كا بتحسي من ولا ناخد حق زي الكاس نفسها توصل sometimes so you have to know أوكي خلنا زي جزء لا تنزع أنا خمسة أخوة يكتب الكلها بتعامل مع أخا نفسها توصل نتتجبروا زل خا يبقى حق يحكوا سكا شعور so yeah that was a very good point بتعمي مرة زي أكوني لحجام بقى تا ناسب تغيركا كيلا على مثال قال I good of one جن أنت يكجبر جميل قدم بقى سقع دخون خون أتريخا وديكا قالت كيلا لك ولا ساعة أخير نقول له وي مسيو قال بيني ثريفة قال هو الله قال حج جن أوكي فلك ساعة ثلاثني half an hour شعوك half an hour لاتني after half an hour whatever كحجزو زخالكو كبلي شعود سب كامش سكيفنا لا ولا قال مش بلكا نو بقى half an hour يزلت نبتها half an hour جن تنك جبران دلي حابني كتا عبليكا باول تحجس لك تخيل شعور زي ما إحنا مبزح الجزء إمتى قال لنا بتصح كوم سلوز قنينا سب جبر اللي بلكا وي الصراحة تجبر مش سبا يستوعب كان شعور أي بلال كان الصراحة أني boundary تجبروا لنا لها intention يقولون intention boundary تقديلو شعو تي قدر مالتي تقديلو بقى نفسها تحسن لها intention كأنه برا بأنصاره act of service زنبرة نبكي إمتى يغير أنصار تي تصبو نجار مالتي so thank you Bright for highlighting هاي نعمة هلا أحوات كمك أنهن ميشا بعد حبة أخن نافعناكن بطعمي
مرحبا. كل سنة وانتم طيبين، تبعيد دقابركن انت وكلها شمس أنا كمان حابيركن ندبلكن دعايتكن. I know. Thank you. يا حجز كسحات أنا حين قرب تدونجي لا عتيس اتما دونجي مخنيات كا يدول نيرة مالتيو زغنت كتفر من لي وراءات حاتي تسني سمعنها. sorry سبقاتي يا ميتا يقول وانت حجنا نعاخ كسالت كل سدوي لسانها مالتي مستوالكو خاص بطعمي تي قصر عندرو خبص كافت زدل خواص مس حالفه جزي خوينو مالتي حج حارقه يزاربا خمسة يقوا دليل لهم معلت نخمسي سخت بلن دلها نخمسي وقال مسول كواس اما بقى اسات راح يرخيبل كده قربت قصرا قليلاس عطيهاني مالتي كل نغرس عطو جح من ندي دبوشتي أنا ساعة يبلا مالتي بقى كحزة ولا دليني ختولاني شريحة خان حر نعيد ليني لها أخلو لوس قبره حجي لا بقى ده حنبل حزياموني قن قال في التحكي اللي علني لحارقة عاد إيه يا مسا شو كمان يبلكوان عاد إيه يعني دي دخلوا عاد إيه شعو هدي إلى حاسبة إن حان تحفتنا كم حرامت قال في تحت رحب اللي تخوني عقلي لس يدول لا تبلاني ناقدنا يكون المسيا دكتور كتب لي انت شنو قبرت بلاني ورقات تفرم على حني وما حيزي هذا خمس بلي انت بلاني معناته بلا على خوانك ميلس كده ويلك زي افتح رهي بس ميس الزقي لحاسبه يدولوا ما او تمسي ادخل لي خي اني تايم قالت بلاني خال سب رخيبه مالتي اتي ارد خونه ديكون اسكال سمنتي احتي يا اخم الي تورات كطرح 5 ساين كتقبر لي تدخل لهم نو اي كالني قال لي لا بخلي عصياتنا مالتي شعب خالص فتح رخيبه قن مولو فتح يكونني لي بس عم نقدر مالتي بس دحريني بيني حاسبه الحمد لله هيله قربتي كمان تراجعي ميسس حاسبه ترى اخويني تصلت كي قبل كده جميل يا اخويني قال لي تامدوال مالتي حاجه ابكم هو لخص ميسيلا خلاص كأتوها معنا بزي أنت شمي أبزاني ربع أنت شمي بقى مرققات حشان قالي لا عتسكم وزارة بس أنا حس سهل أي قريب مني إن شاء الله سبحان الله له أفتاد أنا حكوا تاشو مت يا قالي له إن شاء الله أفتاد أنا حكوا هم دربت عمي كل نجار إن حكيت لك قالوا لك كل نجار كسلت أكاد خوينو كانت زبالة صحيح حفتناها وأنت عانت كرسي سمعتي تلك كلها أرسي حكات وعد ولا أنسكم يتجأني أطعني حمو الحمد لله زي أصحاب بيت مرتسعني حاتني كلا أنا جر كازي أحفت نحت بلاد أنا حتى يعني مسجانا يتصبي لا حجي إسا مسجانا ختصبي كلها كو كم زجيرو لومو كأوسي عصب ختصبي على الكاريكون كاس كمي تهاري تهانك أحد جبر كالنجس كمي أحوجي ساتو ناتو رياكت نخطري أخذت تصبي سبحان الله قال إسا مبزحتي أنا أب إيرترا قال بزحين قد سؤالي لنا تاشمو قالوا عنده بزح سب قن بزحنا سبات كا أين مسجنا قال يا سبحان الله عند حرقات أبي كا مسجين كا خا بني إشتي نجار غير الكوي أدني كايو تصبق نجار إخا حاجة أنا خد النقفات ويا كتصبق قال مش تبل سلا زي فلا ديت فلا سلا دخان قاعد هاد النقطة لها غيرهم كأقول صخا قال يوم كا صخا نعهد حقو سلك حسب كاسي كان زين عهاسك أنصار ملست متأكا هم صحريت فلت كون كاتد نقطة لها قال لي إسم كا أيكون عند مسجانا حتركب سي كندي تو يعني معرنا كبرت كازة تنكفت بيلكا كرتتي الكا قالات كتم حايش كتم أساسي الكا أبيلكا مو زخنا أب سود دليل يدلي يزبل كاي حاجز كجبر له تتسعر مستجبر له يعني بالعكس خا بأنت أروها حما داش مدمل لسالك ها بس كل جزء جن أنت هتبدأ لك حنت النجار تفتن اللي حاسبيها نحنا كاملين كنا يعني فتصو ما تأكلنا تحر هانتك قديش إن قالت بلها قنت أني حل كانت تبل بق أنا نسبي لكم كنا قبر له نربي له سلا قبر له خلاص كقص له بعلي فلت تبل شعوها هندي تعيات كأني أما قد هتركب مالتي سلازي ولا حنت بق كل جزء بق نوجه الله لأن بق نربي العالمين اللي صار حزن له خبر علني كان عند حرقة دي فيها عندها تعود كأخذ خيط thank you زي أخبري له ناي واحد كنا ميتا تصبغتك عن بريئاتي بتعمي والله نديدت أني حس سبحان الله
تراجع خلص تحبيله زحلي لك أنا ፀሃይና ብናይ ኣስመራ ዘሎ ኦፊስ ንሓስባ ኣለና እምበር ሕጂ ብዛ ደቂቕ እዚኣ ኣጋጣሚ أزي the same أزي بقى situation دنجي كمان آتي سبحان الله أنا كدواول هولد جيرنا نيجال ملتاسي حجس بقى عاد إيه أنت حد ما دكتوري في أين أنا يرخفون قال لي عاد إيه نبزا تمرتي آتي مالتي بس أحواتي عبي مخرخ أنا عايبك أتقبل عني مخرج متأهلني thank you صحينا thank you سمهرينا you're welcome thank you thank you كلها أنا حواتي يمكن حبيبتي انت نعمتها اتا رجع الكي شعو خالق مبالكسي فتح تمسألك ان شاء الله sometimes تحرق انا تي disappointment جلسي بقى انا تي كمت زقبو فتح يزغل كلالك حجي سغنا واخلغي سكحن ساك الرقاقا قليلكي تراقاقي كن خالق دويلك مبالكس اتليست ولا خلات زي تفتحتسي كابيات حيشكن وتصي ترهيب كسوش is really good yeah እንታይ ዲመሲሉ ክሰማር ጓለይ ነቲ ጭንቀት እኮ ኣዘ ቀጸለቶ ዘጓለይ ነቲ ዘጋጠማ ነገር ሲ ምርጫ የለን ሕጂ ምሽ ንሕር ምርጫ ዘይብልካ እንታይ ኣኽትብልና ንስኺ ናብ ኣምላኽ ትጎድፎ እግዚአብሔር ባዕሉ ገብሮ ማለት እዩ ስኻስ ዘይትኽእሎ ይትኽእሎን ኢኻ ሳኮ ኣጌራ እታ ኣነ ዝብለክ ፀናሕኩ እኮ ኣጌራ እቲ ነገር ዘይከውን ምስ ፈለጠት ያ she stopped it she said okay በቃ ምስ በለች ሽዑ ናባና መፅያ حج ملو معلت قنعة يخوع المبر ولا حتى نقرأ يتخونني السان ده حركة إلاتك ولا خيلات جزا خيلات تبقى أسيا أما قدي ماكينة قرأت قومي زخون معناته it's ناي مجمريا يمبر تبدي حري أزمة نسخة خاتم تفضل لها بوش تخا حاسب كانت نيجاتيفيتي سلا زي قدفك ناي بحق يبقى على خاتم تصمر أنا بأكل سلا زرع فو مالتيو ونو زرع صيلو كايلا كاز قال خلنا نجمركم إذا أنا يتعش عمبر تبدو يحيد قتل نورمال اللي هو تيمت مالتي بس عليك عكم يا جرا ستوب بس قبرت أنا تصب أنا قرمتي يا مرة أنا حكي أنا the same time ده تزاربنا خلنا تزخون جرمي همي زقبر yeah it's beautiful إن شاء الله عجلنا أنا هون سدس بلك همزة إن شاء الله right away effect تطري الله والله خاسي yes yeah join حبيبتي thank you بليا نا أبي كل جزء دونجي لا مايكروفون كابنات نحلف الألد أوه قرميز بلكي بالتليفونين زي زدك حد بحر تحن anyway sorry I'm glad you understand everybody like تقول لي أنا حتى عزلات النين بحر كان إذا بحر زي اللي دخلت in some way تك حتى كنت ليسي تايو ترى لنا ريقام سايمة قدمي هيجله نعم كحزوم قال سبب بدلي يدو حفظ no problem هو no redirect خي قبرك نبر قال هي وستك لي يعني تزبلك يا عقل تاي بليس قلب لنا بزعبة زي انتينا تجي بس حنت جعتن صبق كله في بتا حنتي حما طرح نسحت مزنا الحين قلنا تمالا لسنا نعاخن سلاسلا نوعل زعبة أطرح نحسب نقنينا بال قاله اجي نابلت كبلكسي مديتيت نا قبركش ما عاد صبق الله مش نعوق نعكم كنت ذكر قال نقر يزمت عني حما نقر ويزحرق لنا حساب ويتغيم النسب ويبقى قال نقر بزي فوتو نقر يمت عني مالتي حجس انتاي كتب لي تخلي الناس انتاي مبلكيو ليش ملس عليه حق زان زي عندنا ways to نمر الساعة thank you for me سبت حتى أبي بق هذا كم مش بزح ناهي من بين قدلنا هابتنا مسجنا تي حما نذكرون لي زغلنا I don't know how but I think maybe شيء تنسلو زلوا خون خلي جن هذا نرأس ناسي معرفون دو ديل زي ما هاب مشالو أتحساس باناس كم زي we shouldn't take it too serious بقى كم زي كز أسوق حسب سلو زلوا إذا حسب بقى sometimes سلا حق إنه زلوا قال ما لا قال يكون إيش جسك حسب سلو زلوا جن عبيت بمنتهي فوتو حجانا like معباي عدمية بعلو automatically
نحن إفرت خيكبرنا ولا دك إسنا خلنا تعد موسخ تعبي but mentally, physically, financially, relationship ways, everything is أبي هو كنا زقبقنا spiritually قال كل زيتات كنا زقبقنا سي مرة كنسر حلو لنا سقع بقى كمزي كانوا قارص يبلنا مخنياتو انت قارص نايو رأسنا شو انت يقبرسك نابكال نيجاتيف نجارات نخدا يخيل مخنياتو جيزة ركبالو مزحتو جيزة كو شجر مع نمن تي انت هيك نتاهينا Oh, I'm sorry. sorry it's okay نفسنا سي كمزي جيزة سلازركب زلو بقى ناب ديت دلي نجارات خيد so I think نفسها ناب صبق نجارات بيز مقبر أقداسي مخنياتو space for nothing good for ليملك قال نجار صوت قبر لك so I'm sure أبيخا ما شاء الله حي like you're always on the go so keep doing that هذا كلاي كاني تاري direct مقبر نفس خاسي تسقع زي نختلا مدو imagine like سلاسة قل عدمي خاب هيوتك انت دا نيجاتيف متسكا ريدايركت خد قورهم زلكا زمهاركات زي لاسي بحجي نخت تقبرون يلكا خندو عامتات بحجي كتقيرو it will take time قل it's not gonna take سلاسة عامت it will take some months years maybe قل at least قل it will take time راح السخا كوني لكا practice every day negative نجارات in negative نجارات موتسوها خلو by the way it's not always useless أيقون sometimes you have to give them time بس كان عسكي تمارا لسابيلكا تطوط بلونا تحسن تخاف إنك نرى دا إن شاء الله نتخينا زي خمزي أتتحساس زون دلا حجي سبز حرقة كالكي example بكمو أوكي انتاي سلوزو هونكي حارقة واي انتاي يجيرو إلكاسي تصبو يكا analyze مقبر وين نسخة بعلها بدليتك بعلو برينات كادم تسأل كادي كونس السخة كون إلكا أم وكين حجي نزي أتمالا لسن زلا جيزة خباي اسكا إلكا بعلها بناتها intention تحت تحطها شعوف ولا أبحثات نمتاي كم تغني نمتاي سلمتاي نتاي دس دي بلاني قال متى أوكي so دحري شعو analyze قال كم صورت أكنا بsolution شعو أوكي so next time دي خعريو زلنا مالدي next time دي أنا دي خمس خبر زي بلي تاعتا solution relax كوين كاسة تحسب لا زلها you're gonna تاع solution كتمتصايها مالتي because we built in على مش جن احنا بسترسفول بحساب شنقات بقلب بلوك نقبرو لنا نتبيل تخيل زلو او وشنا زلنا فطار زهابنا كئلتات نخومو نخي بلوك نخي كونجل التحساب بعلنا هنمصول لنا كنحسبو نداليو بناتنا مرجع كلاي عقلك أتقبروا له إن شاء الله سويلك بوتحسب لو ما عندي ربع ساعة كذا أنا زا حسب زي كمان أنت عندك صح حسب الله يدليني so I'm gonna solve it today شعور solve تقبره ما تو keep أنت رأى نبي حق problem كوينا نبي نطلع حل كان أطلع problem يا زلا شل اللي كأخذنا برا تخلينها so okay بمتاع زلا أحكي مزح تايك قبره لأن حجي أكني خاصوا قال ملأ كان ترى strategic plan قال ملا تزيوت إخلا كتج أنه أك somehow it's there ignore ما قبل كأخذنا برايت خلينيها so أبي خا تان كم عاد حسوا خلاص انتين جيزس كهابي like مشالو وين زمالة لسان زولا قل بعلق meditation كمت أخي أي تقدر فيه بعلق كوني الوك ناقر كي أبتاني nature وك قال ذات ما لا لسن زلا سك حجديل كجبري مسا كوفي الكاريخة ولا جلا دقة أو دور جلا خين كجلا ستريس كي كون كخي تجمعك كم يجرب solution كم تسأله إن شاء الله الكاسي جيزة مهابة نعم كلاي كل شجر عن توي أبي خماني رسيعة هي وركم بري whatever شجر زقات مكاسي نحجي خماني يمسلك تملس مسلا كمبري maybe دحر عامتات for something bigger تقرب تهلو تغيرها you never know maybe أبدك خاديو similar situation غير قات أمكتم هرام بيزالك ولا قلا حجنا عي كوتش نخوخون حدا motivate قبل نسي أنا نفسي سلزدلك أي بقى أنا زدلي أكون سبخون صفت نزول ممكن هذا أنا I wanted كم عينة guidance for a long time
سقع جيدليني بحجون كده اللي كومو جايدنس سلزلي اوكي تا انا مرة زليا ان تا بزلات النكلت كم تا عنتوي برايت زبطوها لايك تا عقلنسي قدنا يكونتن بك انا عالم فلا دي خاني عالم قال يكون نو تا انا زلاتني ام جست gonna زي اشير كبري قاليلكا تقبر مالتي سو اسكا give time انتا يزبلك زولو لنفسخي ابي I hope تمليسات تلك تكون أبيتو يس تملسات الليلة سمويه حجي قن انت هيدي افتي سق تبللو جزي نعملت مديتيشن كنتن كلخو كم حسابات متك سي حجي تديستراكس قبل نزبلك That's why in the meditation أنا سق بزح I don't أنا سق meditation يقبرني because it just takes me to somewhere else and I don't see the point of ماسي yes alone دي تغمي جن more تغم زلو زبلا أنا እታ meditation ናትካሲ ምስጋና ክትከው በአንጻሩ like ንኣብነት like ናተይ meditation instead of coffee لعيني عميته it's gonna be walk እንዳገበርኩ am nature or it can be coffee لخ أسك أفينيسترا أنا هجا فينيسترا بتاع ميل فوت فينيسترا دار أخا قال ملا تحسب قال ملا إن شاء الله تريقة واي سماي كتصبق له ما عنده دولا قال من ثلاث قال إن شاء الله if meditation is كمان عخي okay but if you want to wait until كتب لي وتصبو it doesn't have كم زي حجي I know the power of now everyone زبلو خاكو اساتهم بتاسهم بتحهم ما زولو خالومش اسخا أبيخا trust yourself اسخون you're gonna figure out something better for you because no one will know نأبي زقد ساق and then time همزم إن شاء الله underestimate كنقرا نفسنا سيبلنا we have مرة نحنا خاني نحنا كو بقى إن شاء الله ورنا normal صيرنا كستايك قران بلوس أتفوت راتنا يفتارينا so we have something inside us we just have to always try to search it discover كتقبرو قلم الله إن شاء الله so it's good كل جزء كتنقح كتعبي مملأت ناتكا يخاخون دلون بري ناتكا بقعة القصة بالكاس ناي سبت رح كمرأي تنبري ناتكا لك رح نتي انهانس نخو قولون ناتكا اوكي انا خاحجي meditation كمان ناتي if سب meditate قبرو الحديثني my own way علاني like I don't see it كم لا I don't كوفي لا حسبني قلمتها no جن بقعتي مسقانا تايمي is like nothing some meditation كلايكا prayer times 5 times a day prayer سلازلنا أبقى instead of كلمة إذا حسب بتنزل لنزول له قرآن دين بتنزل قبل نزول له prayer بانك حسبت زل I don't want to think about so نعن perfect مقباري حشني كاب another new things so أبيخ how long جيركيو تجيركيو تغين كتيريو بلان على كده خلنا نجر كالنا كي إن شاء الله بس كان عايز مور بلاتيس حج مور تسامي عكفتي خيومش نقابل تاع مديتيشن كه زخونة تويك برياسك الله غدو أبي يعني عقل من ذاك كايمس ناي أبي مايك anyways guys لو ما عندي بقى أنا ينافقت عندنا جيرنا so anyone زملاء تلو لا سميه تالي تقنعني لا قن حجي guided meditation كتقم ده guided أقبروها oh guided yeah meditation هو بتعم همبري meditation ناي 10 دقائق 10 15 دقائق زلو guide قبروها بعلاته نعوم سلا تسمع زلها من الباتي كابتي قال صقيل بأمرها زمت انت كم خصبوا له بتعمي مغنياتو أبتي guided meditation بفلاي نعاها بالسما معك بزح عندي زولو نعاها بالسما معك حانت قال الله حجي I forgot شما بري كمزي guide قبلها خلص اسكناو حجي focus abnatka breathing يبلخا حجي خا ذكر سخاتو مسوقنو قال ملا إن دابولو guide قبلها مشان شعو نعم لا سمعك خاصها كومو تبل ولا even أب جيم
أب بلاتس كلاس نيراتنا قدم أبتا موداتا انتي تبلنا نيرا دق اسم وسط إلكم تبلنا نيرا عينهم عميتكم شعوب نبسكم ريلاكس كبروا تبلنا نيرا منكوسكم ريلاكس كبروا كسادكم بحد عينكم ريلاكس جنباركم ريلاكس كبروا اقروكم كأني نيش ليتي أتابعتهم أنك أصوم ريلاكس كبروا اندا ترد أنا سي تأساسيرنا هم نبرنا شعور الداني كم وقت لنا خلا شعور قايد تقبلنا ريلاكس مش حجي شعور موداتا ريلاكس مش قبرنا ناو لما عندي تفوتوا صبوا نقر زقاط وانتكم حسوت لنا نيراتها انستراكتور then شعور something صبوا بتا instead of حما something صبوا شعور كي ترداك sometimes you smile قال ملا إن شاء الله so حجس guided is really good صبوا كون سخان كتمرز على which guided بفلاي نايمس جانا أنا قرد بلا أنا بعمل لسلنا همزة إن شاء الله كلي كهمي يستنفس همي دمي بلا له حجي سامبوكا كميلو إيريو تو همي يرو يفنوا على مون استوعلوا قال ملا بزح يدلهم عين جايد برأس خاص قاب أجرخا كل اليوم زفاتات حقا نحرق اليوم نايجي of course كم زول كي قلنا حدا تبغى حدا خص يكون غلي اليوم جن مسجانا عندنا blessing مرقة عندنا تصلوات كله زجور خالو كله أماميرو مالتيو سلازم تأتى قماسيك تابع إسرائيل عليها جلس تخلو نيجاتيف سائل زمت أكابا عروس أي متين شعو كانت حسب سلازم لخمساتهم سلازم بقوم أوجير كام سلامركا بحراي معلتي تي نيجاتيف تخاف أصلا دابل فايد داغور خيديو حداش سلازخونت كلنا حداش سلازخونا إمبر كأصلا دابلون خيد سلازخونت I think guided meditation كم قولونا يبزو حلو معت مليو بتعمي هو عبيتو كم جيرا خاطت يا ككله طالما كتاري كم زلك عمش فيزيكالي exhausted كنا أنا مسمش ومشيت ندقس so إذا لك عمين تالي خاني same thing نعرف ولا أنا مالجي مخنياتو بقى كوني لا يعرفني ولا ديك إسكال خا ده سواي تحلم حلمتك it's always working so إذا كان بقى على خا relax تقبرو تعرف وحنسا شعو by the way أبدا chapter كمان يلونيرو meditation زقبرو ساباتي like you can مشالو يتوسعوا لهم إياها كم سقولهم حرق زبلو react زقبرو قال السبات هيكون because already they know how to control themselves so to control سلزول مدوا أيت أضيف كreact أيت جبرني خبت زقات مكبتها معلتها وحيدات كذا زلي ده سواء خل نجوه حجي أنا حج مجمع أنتي بالنيرة نجوه meditation صبوي قال السبب لكمش أوكي بو نقول تسيلك ميسكا كوف قلمة تسيلك الأميس بدك أزمة أكا قلمة يبنيره جن تا purpose نايتا نوغوسي نتا معلتن prep نتقبرو إن شاء الله relax كوينكا بintentional قلمة شعور بشاي تبنيها خي تردك جديد لك تور سرح تخيل قلمة بقى ربش تخيل كاغن بقى نزا نفس خاكو exhaustion بقى بوشتي زربا أو تأخذ ويكتب القرب يزدرفا so let's take care of ourselves. Yeah. So, Bright, go ahead, حبيبتي. Sorry guys. قدمي مودانا انتي كبير أبي maybe تعات تقييمات أنا زدت كمل لحنت تكنيكالا سمعن لهمش؟ أوكي يا انتي تمشات كدك اسكالا جورنال تبرو تصحفو تبقى برئيس هذا له حسابات مناتو تنيجاتيف تبلو زلا قال everything أب تصحف كتبلوها لها does it make sense كمان كرداء تزمت أكاد له حسابسي كمان is it worth it حجي بوزو حساباتها برئيس الناس لازم تنت نيجاتيف قال بحل فزبالته كتصحف كتريوها لها it's not as big أو كذا بتصحف كتريوها لها so مشات ندحراهم أجرا ديك إيسا مرات ما كم زين تروحوا هون قالوا شو لك عنقوها مستسد كتقبرات خلاتها meditation and then that helps I don't know نعي حاجة هم تا meditation not meditation necessarily قدمي وقحتها تسي إز قبرو like تسجدوا دعاء قبرو it's like very clear تحرك كله تصدق إلو خلص لزوخانة أمره خون تصدق يزبل حاجة نقوها متسأل دحر دعاء تخيل كوينة just قدمي مدك أساس صحيفات تدق إسا نقوها شو clear يخوخانة لا I don't know maybe that helps and كالإخاء yeah thank you guys كن بك أبدا عمي سمهار تهينا everybody I feel like I finally found my crowd منات أبكار خا ما خسبت سن هنجي I'm so happy ذرخ بكون and سمهار كا thank you so much زخم زعينت والله like I تروحوني خا normally أبناتنا حبرت to be honest so
Thank you so much. Yeah. ثانك يو معري No worries. حقا سمهرينا ثانك يو زوالي You're welcome, of course. Sahina, thank you, everyone. احنا كمان نحنا crowd kazi. That's why we call you Gazana, everyone, because this is بعلنا intentionally creates قبرنا دمهزنا Gaza. I always we say create, only God is creator, but so we're happy so much احنا so yeah بتعمي حجازي كازي أزبلك يا برايت ولجيزة حسابنا نبتراس كورده خلو it's not that big in plus كاني يشتري لك تورو دولو إن شاء الله ستساعدنا مسكينة so thank you so much, thank you everyone for everyone new تلنا أب جروبنا تزياتنا فينا كل جزء أبتي فيديو تحتي أب سمار سيد يوتيوب channel أب تحت له لينك أتينا part of جزانا crowd ناتنا يلات bright غنا part ناي جزانا هتكونوا نعد معكم yeah so see you next Wednesday بهذا chapter. I'll see you guys, thank you so much. ثانك يو سمهرينا ثانك يو everybody كلكم صبوا نقبرنا آمين ثانك يو آمين آمين سهين I love you all. Bye. I love you.